استمتعت شويه بمستملحات ديال الماركتينغ ريزو. هذا كان اون فيت سي مون باران سي توم ريت. كيعاود لك ليستوار ديال زعما ان ديستريبيوتور. ماشي كلشي كيتبعو، كل واحد كتلقى ان ديستريبيوتور مثلا تيعطيك دي بروميس تيقول لك لا غندخلوا لا ما عنديش فلوس لا، المهم دي زيكسكيوز. ولكن رغم ذلك كتلقى واحد ولا جوج في وسط 30 40 اللي صافي واجدين ناضيين بهذوك تيمكن لك تبني اون كروند افير. دونك اون باس دابا ليتاب سويفونت هي ديال لو سيكل اف ال بي. دونك شنو هو لو بوت ديال هذا لو سيكل؟ سي كو اي واحد حنا كاملين اون طونك ديستريبيوتور ملي كندخلوا لفوريفر اون فيت كندخلوا في واحد لو سيركل. واحد لو سيركل فيه دي بوين. الوغ من نقطه لنقطه كندوزو، وملي كنكملوا لو سيركل كنبداو لي فيو ديالنا عاوتاني فون لا ميم شوز. شنو الغرض من هذا لو سيكل اف ال بي؟ سي كو واحد ملي يدخل يعرف شنو ما له وما عليه. مزيان الواحد يدخل لان دومين ما يبقاش موتر، خصو واحد بحال هذاك الخط ديال لوطوروت خص باش يبقى تابعو. دونك هذا لو سيكل اف ال بي سي ان سيكل كي سو فورم دو سيركل اللي اون فوا كنكملوه كنبداو عاوتاني مع لي فيو ديالنا انسي دو سويت. دونك سي اسامه il va vous expliquer شنو هما لي زيتاب ديال هذا لو سيكل وشنو هو لا دوبليكاسيون ديالو شنو يمكن لها تعطي دون لو ريزو. دونك جو vous laisse مع مسيو اسامه. ميرسي. السلام عليكم، مرحبا باللي التحقوا بنا هذه العشيه. الوغ توجور غنبغي نعرف شكون اللي جاي بوغ لا بروميير فوا اول مره يحضر لا فورماسيون. داكوغ، مرحبا بكم ونتمنى ان تستافدوا او ماكسيموم هاد لا فورماسيون. دونك هاد لو سيكل ديال اف ال بي كما كتشوفوا هو هذا فيه دي زيتاب. مي اول ايتاب اللي كنشوفوا اللي هي لو سونتر ديال لو سيكل سي لو بوركوا ديالو. دونك قلناها في الصباح. دونك علاش بغيت ندير هاد فوريفر؟ شنو بغيت تبني هاد فوريفر؟ دونك فوريفر بحال اون لوكوموتيف ولا ان موان دو ترونسبور اللي غيديك من بوان دو ديبار لا ديستيناسيون ديالو. داكوغ؟ ودونك داك لو بوركوا خصو يكون تري فور تري بويسون، سينون حتى شي حاجه ما غدير باش تصوفي ديك اللوكوموتيف ديالك، داك الموان دو ترونسبور ديالك. فوريفر كنقولوا بحال شي موان دو ترونسبور، بحال عطيناك لا فواتور لا بلو رابيد لا بلو بويسونت او موند، كاع لي زوبسيون. مي الا ماشي انت اللي دخلتي وسط منها ودرتيها ا مارش وزدتي بها ما غاتزيدش. سي لا ميم شوز. دونك سا كومونس بهاد لو بوركوا ديالكم. جو بونس كاين منكم اللي ديجا عارف لو بوركوا ديالو. الوغ سي سا كي فا فو بيرميتر باش انك ديفيني لي زوبجيكتيف ديالك. سي سا كي فا فو بيرميتر دو دير ولا كي فا vous dire شنو درتي اليوم باش توصل لوبجيكتيف ديالك. داكوغ؟ اي سي فو نافي با هاد لوبجيكتيف، الا ما عرفتيش راسك فين غادي، الا ما بروغراميتيش لو سوكسي ديالك، راك اوتوماتيكمون تو بروغرام ليشيك ديالك. الوغ تري امبورطون دابور تعرف شنو كتفيزي، كتشوف شنو كتفيزي، سينو الا ما كتفيزي والو راك tu n'obtiens rien. داكوغ؟ اي انتربريز ما يمكنش انها تخدم فيها وما دايرش الاهداف ديالك، ما مسطاش الاهداف ديالك. بحال غتلعب شي ماتش ديال الكره بلا لي بوات، بلا كازاوي ما يضحكوش عليها، بلا لي كاج ديال لو بيت. داكوغ؟ وثاني حاجه ان ماشي غير انك تفيزيه، مي انك تعيش داك لو ريف ديالك، انك تحس بلي زيموسيون اللي جو سي با اللي انت مثلا بغيتي تشري دار كبيره ولا تشري فواتور جديده ولا هذا، سير فيزيتي لي ميزون اللي كتشوف لي زانونس، ولا سير شوف فيزيتي لي كونسيسيونير، شوف لا فواتور اللي انت بغيتي. يعني ما تخافش انك تفيزي واحد لا غير اللي تقول هذا هو اللي معقول، لا فيزي شي حاجه كبيره بيان سور، وما تخافش انك تفيزي انك توصلها في واحد الوقت قصير. مي بيان سور ما كنقولش فيزي شي حاجه امبوسيبل اللي سافا انتريني لابوندون ديالك، دونك سا سير ا ريان. دونك فيزي شي حاجه كبيره، مي خذ ديك ليماج، سير ديك لا ميزون دو فواتور مثلا بيس في الطوموبيل، تصور وسط منها واحد ديك ليماج كتشوف فيها كل نهار. داكوغ؟ لا ميم شوز، لا ميزون لا فواتور بو امبورت، مي مزيان انك تو ريسون لي كولور لي ايموسيون. وثالث حاجه انك tu vas diriger les actions ديالك vers داك لوبجيكتيف ديالك. يعني ça veut dire en quelque sorte غادي تخرج من ديك لا زون دو كونفور ديالك. داكوغ؟ tu t'es tracé واحد لوبجيكتيف. alors ملي كنتراسي واحد لوبجيكتيف كنصح ديما لي نوفو
سي فري سا سري ديفيسيل في الاول باسكو شي حاجه اللي ما متعودش عليها اللي ما قريتيهاش في المدرسه انك تخطط الاهداف ديالك فور ايفر هي كتقول لك شحال انت بغيتي تربح واجي نوريك كيفاش تربح سا سري ديفيسيل في الاول ولكن ملي انت غتخطط ليها غادي تقول مثلا بغيت نوصل للماناجر غنديباسي واحد الريفوني ديال 20000 درهم واش مقبوله من هنا 6 شهور مقبوله ولا ما مقبولاش كتقول كتقول لا مقبوله ولكن الا كانت 6 شهور وكانت 9 شهور واش مقبوله ولا ما مقبولاش كاين اللي كيقول وي كاين اللي غيقول نو ولا ما كانش 9 شهور وصلت حتى العام من هنا عام نبدا نديباسي 20000 درهم كاين اللي غتكون عندهم قبوله من هنا عام ونص من هنا 18 شهر من 24 شهر حتى توصل من هنا مثلا 33 شهر او دولا دو 33 شهر ما بقاش مقبوله دونك غيكون بيتيت لوبجيكتيف ديالك سور لو طون ان في اقل من 33 موا مثلا غادي نوصل لذاك لوبجيكتيف كو جو مي سو فيكسي داكور ساشون كو لافونتاج ديالك انت في الماركتينغ ريزو شنو هو دابور عندك توجور اون دوزيام شونس نورمالمون لا خدمتي بوغ ان باترون كيقول لك ها لوبجيكتيف ديالك واحد المده زمنيه صغيره بونسيتي ليه شي الباب هنا انت اللي كتعطي راسك حد ثاني انت اللي كتعطي راسك اون دوزيام شونس باش انك توصل لذاك لوبجيكتيف ديالك داكور الوغ سا سيغ ا ريان انني نزيد لقدام وانتم باقي ما عرفتوش شنو بغيتو ديروا فوريفر شنو بغيتو تزيدكم فوريفر دونك كلكم جو بونس عندكم واحد البتي كاربان واحد البتي كارني قيدوا على الاقل 3 دي زوبجيكتيف اذا كان عندكم غير اوبجيكتيف واحد قيدوه داكور بدات عندكم 10 ولا 15 اوبجيكتيف ما قيدوهم كاملين غنحبس واحد الدقيقه باش نخلي لكم لو طون انكم تكتبوا لوبجيكتيف ديالكم اللي بغيتو معرفوا باسكو ما كانش هذا لوبجيكتيف سمحوا لي نعاود نقولها بحال الصباح راه الباب سا سي غير Pour vous aider, هذا l'objectif خصو تكون شي حاجه ملموسه شي حاجه غير لوبجيكتيف من الاحسن ما يكونش نيجاتيف ما يكونش عندي واحد العرام ديال الكريدي خصني نتفك منه خصو يكون شي حاجه اللي هي بوزيتيف دونك فوالا دونك شي حاجه بوزيتيف حيت مهم هذه القضيه بزاف الناس ملي كتهضر لهم على لوبجيكتيف كيولي بحال داك مازال الارسال ديال التلفزيون كيبدا داك التشارج مازال ما باينش ولكن سي لوكازيون اليوم باش نديروا واحد وقفه تامل وحنا تفاصو التمني ما كيسواش الفلوس يمكن الواحد يتمنى فافور ما غيجيبولكش لا فاكتور في الاخر ديال لا جورني يقول لك تمنيتي اذا خصك تخلص دونك خليو لو ليبر يعني لا ريفليكسيون خليوها ليبر باش تلقاو فريمون شي حاجه اللي غتموتيفيكم حيت سور لا باز ديال هذاك الشيء هو اللي غنبنيو عليه ما تفكروش راسيونيل ما تفكروش بزاف منطقيين حيت حنا كما قلنا في الصباح سي ان مويان يعني لو ماركتينغ ريزو سي ان مويان باش الواحد يحقق لي زوبجيكتيف ديالو رابيدمون بارابور الى خدم لي 8 heures 10 heures par jour دونك نو فو بريفي با ما ديروش بحال اللي قالت سناء خرجوا من ديك القرعه باش تعرفوا تنقزوا مزيان فوالا وهنا كيلكو زيدي باش تفكروا هاد لي زوبجيكتيف اللي دابا اليوم كتقيدوهم اولا انكم ديما ديهم معاكم وسي بيان انك تبدا لا جورني وتسالي النهار انك كتقرا دوك لي زوبجيكتيف ديالك وبارتيكوليرمون ملي تكون غاتونطامي شي اكسيون اللي غادي تكونتريبيي باش انك دير ديك لي زوبجيكتيف ديالك شي نهار سا ماريف حتى انا كنكون عيان مسخسخ ما فيا اللي يهضر مع حتى شي واحد بورتون كيعيطوا لك لصاحب عند الناس بغينا نشوفوك دابا راه شنو عندنا شنو عندنا شنو عندنا انت ما فيكش ملي كتشد هذيك لي زوبجيكتيف ديالك كتقول هذه عاوتاني خطوه فيغ ديك لي زوبجيكتيف ديالي داكور فيت بيتيت ان بانو ديال لي زوبجيكتيف كاين اللي كيديرها في دارو كاين اللي في المرايه في الصباح كل صباح كيشوف داك البانو ديال لوبجيكتيف ديالو عاود ديك ليستوار ديال وي واحد ليستوار شهيره في الماركتينغ دريب شي واحد يلاه بدا هاد لافير و تري موتيفي تري باسيوني و يعني نهار هو مطر هو كيدوزها في لي بريزونطاسيون في لي بي او يتلاقى مع الناس واحد شويه مراتو طلع عليها الدم ما بقاش كتشوفو بزاف تعرفوا في الاول كان كاربوريو في لافير يعني كان اون فورني بوكو دينيرجي اون باس بوكو دو طون سورتو باسكو سي لي بروميير با دونك يا بوكو دابرونتيساج كندوزو بزاف الوقت في لافير ديالنا دونك كان كيدوز الوقت بزاف اكسيتيرا
وكان كان هو معلق في الحمام ديال المرايه ديالو معلق فيما كيفيق الصباح كيشوف لا فواتور ديال لا فوتو ديال لا فواتور اللي باغي يشري دونك داز كيلكو طون ديما كاين لي زاكروشاج مع مراتو مي بون داز كيلكو طون كيلكو موا واحد النهار كيجي كيكلاكسوني عليها في العشيه راه غيالمون في وسط ديك لا فواتور دو ريف ديالو داكور شنو وقع في الصباح ملي فاق الصباح شنو وقع في ديك المرايه لقات التصويره ديال الفيلا لقات له مراته الفيلا مي pour vous dire هادي on va voir on aura l'occasion de voir le côté هذا ce qu'on appelle la loi d'attraction بحال اللي كان كيحاول تومي يوصل tout à l'heure الميساج يعني on est le résultat ديال nos pensées ديالنا اش كنفكروا فيه كنوصلوا ليه داكور لا عقلتو في لا ديرنيير سكسيس ديالي باش كان جا واحد الماناجر سافير من فرنسا لو بروميير ماناجر ديال لا فرانس كان قال دوز واحد الميساج تري امبورطون قال لك الراس ديالنا بحال الارض كتزرع فيه البطاطا كتنوض بطاطا كتزرع فيه ما قالش البقوره كتزرع فيه شي حاجه كتنوض نفس الحاجه دونك لا زرعتي فيه افكار نيجاتيف لا زرعتي فيه لا بوفروتي ليشاك tu vas récolter la pauvreté l'échec الا زرعتي فيه انك غتوصل ben tu te donnes beaucoup de chance انك توصل et puis انت عرفتي لي زوبجيكتيف ديالك peut-être à moyen long terme, alors tu tous les objectifs à long terme, à moyen terme, on dit de faire comme à petit court terme. Dans un mois, dans 2 mois, dans 3 mois, ou à travers des récompenses, elle a les petites réalisations que tu réalises au cours de 1 mois, 2 mois, 3 mois. Ça va t'aider à واحد الوقت ما كتبقاش يبان لك l'objectif à long terme كتولي كيبان لك بعيد بزاف منين ما كدير راسك انت دي ريكومبونس شويه بشويه كتزيد تشجع انت كتشجع راسك ايوا اليوم خدمت مزيان دونك جو في مي بيرميتر هاد لا سورتي ولا هاد السينما ولا هاد الخرجه مع الصحاب ولا نمشي للتيران نتفرج في هذا دونك تعطي دي ريكومبونس راسك سا فا فو دوني داك لو غو ديال لو سوكسي اي سا فا فو انكوراجي باش انك تمشيو بعيد داكور دونك à cette étape je sais que peut-être c'est un exercice اللي داروا بزاف منكم pour la première fois ولا كاين اللي لقاو دي difficultés mais à cette étape واش كاين des questions si vous avez des questions ولا شكون اللي فيكم ما قدرش يكتب حتى اوبجيكتيف واحد كلشي يعرف وكا او موان ان سول بوت ولا ان سول بوركوا علاش كيدير هاد لافير هادي داكور تري بيان دابا سالينا لو بوركوا غندوزو لهاد ليتاب acheter votre combo établir votre liste de contacts alors واحد المساله مهمه peut-être ما كنديروهاش بزاف في الريزو وهي تانكوراجي لي نوفو ديستريبيوتور ديالك باش يبدا بالكومبو غيبدا بالكومبو علاش il va déjà à l'entrée il va économiser تقريبا واحد 1000 درهم اكثر من 1000 درهم d'accord parce que 2 points caisse normalement ça coûte 6000 dirhams là le combo ça coûte 5220 dirhams où il va recevoir le kit le business pack avec الشكاره الصفراء la clé USB et tout ça il va le recevoir gratuitement et normalement ça coûte 250 dirhams وهذيك فيها واحد المسائل pour le démarrage très important très utile باش يوريو un petit peu les premiers pas ديالو شنو ندير فيهم d'accord et une autre raison c'est que غادي تعاون داك الديستريبيوتور ديالك باش non seulement غيدير des économies من الديبار mais حتى في la marge ديال la revente باش غيبيع يربح اكثر d'accord غيولي على نفس المجهود كيربح اكثر كان غيربح غير 15% في لا فونت غيولي يربح 30% كان غيربح غير 15% في الباريناج غيولي يربح 20% ok et encore عنده les meilleurs produits كيتباعوا في المغرب donc tu lui donnes l'occasion غتلقاو شنو البيزنس باك فيه 24 produits 12 fois 2 référence 11 donc 12 fois 2 غادي tu lui permets انه يجرب les produits qui se vendent bien وانه يبيعهم في la même occasion d'accord et quoi encore parce que عرفتي des fois في الديماراج le distributeur ديالك ما كيعرفش les produits باش غيبدا donc là tu lui facilites la tâche انه يبدا بالتوب 10 ما كيعرفش les produits باش يبدا كيضيع وقته وكيضيع لك وقتك là c'est une façon de l'aider انه voilà comment faire donc une fois دار peut-être هذا الكومبو très important la liste de contacts شكون لي ديستريبيوتور اللي داير لا ليست كونتاكت ديالهم سي فو بلي الوغ اللي ما دايرش لا ليست كونتاكت ديالو بحال سمح 50% ولا اكثر من لا ريوسيت ديالو غادي تشوفوا ان لي ديستريبيوتور اكسبيريمونتي ما كيخدمش مع شي ديستريبيوتور طونك باقي ما دايرش لا ليست كونتاكت ديالو باسكو فهمنا وعرفنا وتاكدنا انه il peut pas réussir بلا بها كيفاش غتنجح وانت
Et c'est peut-être le moyen le plus économique, un moyen gratuit de démarrer n'importe quelle affaire. Parce qu'il suffit de mettre une fois dans la liste, il suffit de dire des coups de fil, des appels téléphoniques. On est même allé des fois quand on des livres qui disent il est la liste de contact. À quel point, pour vous dire, c'est très important la liste de contact. Tu m'as la porte d'entrée de votre réussite. Alors, il y a un game. Alors, règle numéro 1, pour faire la liste, ما تقصد حتى شي واحد ما تكونش سيليكتيف سول اي واحد اللي عنده quelques années d'expérience في الماركتينغ ريزو يقول لك لو سول موين باش تعرف شكون غينجح وشكون اللي ما غينجحش هو غتشوف شكون اللي بقى معاك ديك 6 شهور العام الاول داكور اي دونك سي سا اللي كيتجاوزوا العقبه ديال 6 شهور العام الاول il se donne beaucoup de chance de réussir parce que كما كنقولوا العام ديالك الاول وغادي تقرا في البيزنس باك وغتقرا تشوف تسمعوا دي تيمونياج كتبدا تخمر في لافير ميم سي فو فيت ماناجر في قل من عام ما غتشوف عام اي بلوس سي لا لافير كتدخل معاك مزيان et tu développes beaucoup de réflexes par la suite d'accord donc ما تكونوش سيليكتيف مع الناس باسكو سكي امبورط ماشي غير شكون نتوما كتعرفوا مي حتى هذوك اللي كتعرفوا شكون الناس اللي هما كيعرفوا دونك peut-être شي واحد كتقول موين ولا فاب ما كتعرفش شكون الناس اللي كيعرف اي بي ما كتعرفش شكون غيجي معنا طريقه offrez la chance, l'opportunité, vous l'offrez à tout le monde et surtout comme vos amis, la famille, الناس اللي كتبغيو. لا عندكم شي ناس عزاز عليكم واليوم عارف انتم هاد l'opportunité ما تضيعوش الوقت انكم تبريزونتيوها لهم. داكور؟ باسكو سينو ça fait très mal شي نهار غادي تحضر في الفورماسيون غتلقى شي معرفه ديالك حاضر في لاصال وشي معرفه كتعرفو مزيان وبريون كتقول هذا غينجح ماشي مقارنين معاك. Et plus que ça, شوف هو شنو غيقول مع راسو غيقول علاش هذا ما عرفتش combien de temps هو في هاد لافير وما بريزونتاهاليش واش حكرني واش d'accord donc vous avez une obligation vers vos amis la famille ou les connaissances proches de leur présenter هاد لافير et il a نتوما ما بديتوش بلا ليست de contact c'est presque نقول لك ça arrive ان غادي تنسى بزاف الناس اللي انت كتعرفهم دير ديك لا ليست دو كونتاكت في الريزو ديالنا اوني فيير ان كاع لي ليدر خدموا بهاد لا ليست دو كونتاكت باسكو ما خدمتوش بلا ليست دو كونتاكت vous allez certainement oublier بزاف ديال الناس و vous n'aurez pas يعني nécessairement داك ليفي ديال لا دوبليكاسيون باسكو انت ما خدمتيش بلا ليست دو كونتاكت كيفاش بغيتي تعلم الاخرين يخدموا بها ما غاديش تقدر تعلمهم يخدموا بها بحال اللي كاين بزاف الناس كيبغيو يبداو بالمارشي فروا يعني الناس اللي ما كيعرفوش مي لو ميساج اللي كدوز انديريكتومون ملي كتبدا مع المارشي فروا لي زانكونو هي بحال tu n'es pas sûr من هاد لافير باغ كونطخ الا بديتي بلي كونيسونس دي زامي بلي بروش ديالك راه بحال كتقول سي اون اكسلونت اوبورتونيتي كاع صحابي كاع الناس ديال العائله بريزونتيتيها لهم وكاين اللي يدخل بيان سور وكاين اللي ما يدخلش مي بديتي بالناس اللي عزاز عليك دونك ما جيتيش كتقلب على نيمبورط كي باش غادي et peut-être la règle هذه سي باش انك تخرج من ديك لا زون دو كونفور سي فري بوتيت لا بروسبكسيون بزاف منكم ما عمرو ما دارها ما كانش كيفكر شي نهار غيديرها مي سي لو مو كلي في لافير لا بروسبكسيون باسكو انك دير داك الشيء بوتيت كي تو مي مال عليز في الاول غديرو غادي تحس بواحد شي شويه ديال التعب شي شويه ديال الارهاق ميم مونطال باسكو تو ني با هابيتوي مي اون فوا غديرها المره الاولى الثانيه الثالثه dès que les peurs ou dès que les doutes ديالك غادي يتحولوا en confiance et la règle d'or في هذه l'étape هذه هي de rédiger la liste de contacts ما تقولش راه في بالي راه في التليفون راه في فيسبوك ولا راه في نو خاصك تشوفها نوار سور بلون داكور طونك باقي ما درتوش هذه ما تلوموا غير راسكم داكور alors quelques idées وانت كتريديجي هاد la liste de contacts ديما كنحط اي سميه كنقول مع راسي شكون حطيت اكس دونك شكون الناس اللي كنعرف انه هذا السيد هذا غير حطيت غير خويا مثلا الوغ انا وخويا شكون الناس اللي كنعرفو سي زامي ا لوي هذا وهذا وهذا اكسيتيرا جو مو بوز هاد لا كيسيون بور هاد شاك كاتيجوري اللي داير مثلا هنايا الوغ ملي غتريديجي لا ليست تقدر تقسمها اون 3 بارتي بور فاسيليتي لو ريبار دابور كاع الناس اللي كتعرف دو ا ا زد شوف غير دوك الناس اللي عندك في التليفون حطهم دو ا ا زد خذ ريبرتوار ديال التليفون ولا ديال لانويير ولا داك تيلي كونتاكت من ا لزد هذا امبيلونسيي هذا فارماسيان هذا ميدسان هذا جو سي با هذا بلومبي حط كلشي
La deuxième partie غتكون الناس اللي كتعرفهم قل. C'est-à-dire peut-être صحابك ولا ولاد ولا باين ولادك كتلاقاهم في المدرسه ولا الناس اللي كتعرفهم موا مي كاين واحد الكونتاكت ميم نو سريس كو فيزيوال. ولا troisième partie وهي la plus intéressante هي الناس اللي كتقول ما غيدخلوش. Parce que peut-être عنده déjà un revenu financier كبير, parce que déjà عنده de la réussite في l'affaire. Peu importe كتقول لا هذا ماشي ديال l'affaire. Mais ديرو حطو في ديك لا ليست وخا تهضر معاه هو الاخر حطو في ديك لا ليست و amuse-toi à leur parler في البيزنس ميم ne serait-ce que 2 minutes وغتشوف شحال من واحد من هذاك اللي قلتي ما غيدخلش ربحتيه كسبتيه. Donc pour ne pas trop tarder, il y a toujours beaucoup de points, beaucoup d'éléments qu'on peut revoir, mais vous avez le Business Academy, ça va être fait, le CD de l'équipe Atlas Team. Alors à cette étape, je voulais des questions encore, avant de passer à l'étape suivante. Je voulais que ça ait la liste de contacts. Je voulais que ça ait la liste de contacts. الآخرين لا ما اقتنعتوش؟ ولا déjà dit? Alors, l'étape limoraha, c'est la prospection téléphone et les rendez-vous individuels ou là pour inviter la PO. Alors, pour les nouveaux, si vous êtes nouveau dans l'affaire et vous allez faire des rendez-vous tête à tête, vous pouvez toujours vous servir ou la demander l'aide du parent, du manager. Mais sinon, il y a un message, ne vous inquiétez pas, vous l'invitez la PO. Ou à des canaux اللي غيديروا الخدمه بلاصتك le temps de développer pas mal de réflexes تعرف par la suite بحال غتريديجي يكون عندك ton petit speech ton petit message à passer ne serait-ce que واخا يكون le peu qui se peut être ولكن il faut avoir un minimum de messages à passer. Et puis تيقوا بيا يعني ça veut pas dire غتبقاو ديما ما ديروش لي PO parce que l'affaire ديالكم ما غديماري réellement تاخذوا هاد ستارتر ديال لافير هو لا بي او انكم تكونوا كابابل دو فير بار لا سويت بي او que ce soit en tête à tête ولا هنايا. Donc c'est une étape qui va venir doucement. خذوا راحتكم مي تيقوا بيا كل ما جات السرعه كل ما جات الصدغيه كل ما vous donnez plus de chances de réussite في مده زمنيه قصيره. Donc là où انا quand je parle d'invitation à la POA ou la appel téléphonique كنبغي نهضر على c'est quoi, c'est la prospection avec posture confiance. Comme disent les Américains, no card, no business. Alors la prospection, c'est un jeu de nombres. Un jeu de nombres, de statistiques. Peut-être sur 20 personnes, peut-être ils jouent à 10, donc c'est une moyenne. غادي يسنيو معاك لاغريمون باش يديروا لك خاطرك. واحد جوج فيهم بيتيت غيشريو منك البرودوي يسمعوا ان تيمونياج ديال شي مشكل عنده ولا عندك شي واحد عزيز اللي بغى ياخذ البرودوي. واحد غيبقى يديستريبيي سهل كيجي لا فونت سهله ولا يبغي يبيع البرودوي. وواحد غيديفلوبي لو ريزو. دونك الا عرفت تيغي على 10 شحال من واحد بيتيت غيديفلوبي الريزو. تري امبورطون هنايا كنبغي نوصل ديما الميساج ان في الاول بدا اون بروسبكسيون ا غروند ايشيل. ما تبداش ديك لا بروسبكسيون ديال تهضر مع شويه الناس. سي فري كو سي فاتيغون سي هذا مي خرج من هاد لا زون دو كونفور وهضر في الاول ليدي اللي كان ترانسميتي في لا بي او افون ميم لا فورماسيون هي هضر شويه مع بزاف الناس. باسكو لا درتي لا بروسبكسيون ا بوتيت ايشيل سا امبليفي لي روجي سا امبليفي لو نومبر ديال الناس اللي يقول لك لا هادشي ما يصلحليش. ودونك شحال ما كانت لا بروسبكسيون قليله كتهضر غير مع واحد في النهار بوتيت يلاه في الشهر كتهضر مع 30 بوتيت ما تلقاش داك الواحد اللي يقول لك وي غنخدم معاك. اي دونك تو فا تو ديكوراجي بزاف. في الاول 99% ديال الخدمه ديال ان نوفو ديستريبيوتور سي لا بروسبكسيون انك كتانفيتي الناس اي فو بوفي الفير الا بغيتي. دونك وانت كتانفيتيهم كاين اللي غيجي المره الاولى غيجي المره الثانيه غيجي المره العاشره كاين اللي غدوز عليه في الطريق كتجيبهم معاه كاين اللي غيحشم واحد النهار وغيجي etc. Mais c'est très important de garder en tête le message la prospection ça تكون في الاول à grande échelle باش تكونوا suffisamment occupés مع الناس اللي قالوا وي غتكون مشغول مع دوك الناس اللي باغا يخدم معاك ما تبقاش تفكر في هذوك اللي كيضحك عليك ولا كيشد فيك ولا شي حاجه. دونك votre seul inventaire هما الناس. دونك غتحاسب راسك شحال من واحد درتي معاه في الاول سي تو. غايقول لك وي غايقول لك نو لي دو ريبونس سون بون. قال وي دونك
قال non بعدا parce que le non ولا غتسمعوا ça قال non ça vous permet انك ما تضيعش مع الوقت قال oui ça vous permet انك تزيد تكبر الريزو ديالك d'accord et واحد un autre message وانتم كديروا ديك لا بروسبكسيون سورتو بار تليفون باش ما تعطلوش فيها باش ما تضيعوش فيها الوقت باش ما تسهاوش بزاف حاولوا ديروها ا دو انت والباران ديالك ولا انت ان نوفو ديستريبيوتور ديالك جالسين بجوجكم في لا ميم صال في الميم كافي وشاد داك التليفون وكتعيطوا تولي بحال واحد كيشجع الاخر ما كتعياش وما كتناش من دوك لي وغادي تو فا اتاندر دوك لو بوت ديالك تو تي فيكسي اليوم غندير 30 ابل وانت واحد جالس في لا بياس ولا في لو ميم اندروا و فيت هاد لو ترافاي ا دو كل واحد كيعيط لا ليست ديالو ça donne plus de résultats et le secret de la prospection c'est quoi ou le secret des champions اللي وصلوا des niveaux عاليين forever qui soit diamant ou la saphir ou la باقي nouveau distributeur le secret ديالو c'est انهم présenter l'affaire à un plus grand nombre de personnes d'accord يعني même avec peut-être la formation اللي عندي ولا ليزونس انا اللي كنوصل للناس ولا peu importe واخا نقول لهم انت اجي انا نخلص عليك ودخل ça j'ai pas le même résultat بحال واحد اللي كيهضر اللي يقول لك présenter l'affaire à un grand nombre de personnes d'accord donc c'est ça qui fait en fait beaucoup la différence entre ceux qui ont atteint des niveaux عاليين forever ou اللي باقي عاد غادي شويه بشويه انهم ils ont tout simplement exposé à de l'affaire un plus grand nombre de personnes d'accord donc نقول لكم peut-être انا ملي بديت l'affaire كان خصني نهضر مع 15 واحد باش نلقى ان وي 15 بيرسون باش نلقى ان وي كما عارف الكونطابل كندير شويه الحسابات 15 واحد باش نلقى ان وي باغ لا سويت وليت ابخي 3 موا كنلقى راسي كنهضر غير مع 12 بيرسون كنلقى ان وي مي من داز عامين 3 سنين على 10 الناس كنلقى 2-3 كيقولوا وي دونك سي جامي 100% مي ميم واحد يلاه بدا il peut me dépasser واخا يكون كيهضر مع 10 ويلقى غير ان وي وانا كنلقى 2-3 ولكن لا بريزونط لافير 50 واحد ماشي 10 دونك هو لقى 5 وي انا يلاه لقيت 2 ولا 3 دونك استافدوا من هذا راه بحال عندكم في الاول ان ديلي دو غراس نتوما بديتو في الاول عندكم ان ديلي دو غراس لي بي او كديروا بلاصتكم لي فورماسيون كديروا بلاصتكم لاسيستونس هذا نتوما كديروا لا بروسبكسيون الا ما قلعتيش في الاول بحال غادي ديماري طياره صاروخ تو دوا كاربوري في الاول خصك تعطي بزاف ديال الانرجي في الاول دونك عطيها فكر انك خصك تعطيها سورتو في لا بروسبكسيون اي كوم سا كتاخذ داك ليلون كتولي انت اللي كدير لي بي او ديالك وانت اللي كتسوتني الجروب ديالك اي احسن حاجه وانت كدير هاد لا بي او كديرها كومون دي افيك بوستور سا نوز اريف ان كنلقاو الناس داروا واحد لا ليست طويله متيقن ان 90% ديال الناس اللي في ديك لا ليست غيدخلوا اولا سورتو يلاه بدا كيفكر في 2-3 الناس تقول فوالا دخل معايا هذا فلان وفلان صافي بخير انا نرجع للور وانا ندير لاباس مي لا رياليتي سي اوترومون ان peut-être un bon nombre ديال الناس اللي عولتي عليهم يدخلوا معاك هما اللي ما كيدخلوش معاك والناس اللي قلتي ما فاشلين ولا موين ولا هذا هما اللي كيمشيو بعيد في هاد لافير داكور مي لو بلوز امبورطون انك كتبريزونتي ديك لافير افيك بوستور اي كونفيونس شنو هي هاد بوستور سيتادير tu te soucies pas بزاف من الريزولتا ديال اللي غايقول الاخر سيتادير tu présentes l'affaire قال وي ولا قال نو tu te voilà بالنسبه لك زي النقص وكل ما كانت عندكم هاد لا بوستور كل ما الناس ils vont réagir positivement كيقول لك يشوف ما تسوقش ليا ما هذاش هادشي كاع شنو غيكون عنده هاد لافير شحال ما كانت عندكم هاد لا بوستور شحال ما ديفلوبيتيها ça se développe avec le temps شحال ما beaucoup de personnes vont réagir très positivement vis-à-vis de l'opportunité. Donc c'est pas le talent d'Yelk qui va contribuer au succès d'Yelk, mais c'est beaucoup plus l'attitude d'Yelk. Que tu présentes l'affaire, la confiance liée avec l'affaire, les produits, c'est ça qui va faire une bonne différence pour les résultats d'Yelk. Et puis, تعلم les erreurs d'Yelk. ما ديرش بحال بزاف الناس عمرهم ما كيدوزوا لاكسيون كيحاولوا يبيرفيكسيونيو البلان ديالهم او ماكسيموم ولا كاين اللي شحال مره كنتلاقى شي ناس كيقولوا لي قول لي شنو كتقول للناس باش كيدخلوا كيسحب لهم راه عندي شي مو ماجيك ولا شي فورمول ولا شي باراغراف واعر ولا هذا اللي كيخلي كلشي اللي هضرت معاه يدخل مي سي با سا سي le nombre de personnes qui présentent dans l'affaire ولا كيدخلوا c'est vrai je me suis amélioré avec le temps parce que شحال هادي كان واحد ما كيدخلش كيحس بيا انا بقى فيا الحال ولا عيني غرغرو ولا سي با كانوا كيحسوا بها
Mais par la suite, là, par la suite, يعني العقد تاع حسن كانوا صحابي ولاد الحومه اللي كيشوفوني جاي من بعيد تقولوا هو جاي ديك لالوي فيرا عاوتاني دزتو كلكم من هذه جو بونس مي باغ لا سويت هما كيستغربوا كيفاش جالس معاهم اكثر من 3 ساعات وما جبت لهمش حس فور ايفر ولا حس لالوي فيرا حتى هو اللي كيوليو هما كيقلبوا ينبشوك هما كيقلبوا يجبدوا منك شنو بغات تكون هاد لافير اي باغ لا سويت كتلقى voilà, tu as développé la posture, la confiance, tu as les erreurs d'hier. Il vaut mieux faire les choses en travers dans un premier temps que mettre des lois. D'accord? Et puis, ouais, les deux questions très importantes de la prospection. Sur le NES, il est déjà distributeur. Ça nous arrive, on a un gars qui m'a acheté un qui nous dit qu'il faut que je forever. N'est-ce pas? هذيك طائرة في الحديقة وفي كلكم عارفين هذه النكته هذه. دونك لي دو كيسيون ماجيك شنو هو؟ كنقول ليه دابور واش سا تانتيريس ان ريفوني زايد على هادشي اللي كتربح اليوم ولا واش كتقلب على خدمه هذا واش سا تانتيريس ان ريفوني زايد ا ميتون ا كون بارسيال ا كوتي دو شكل دير دابا دونك سي با ان امبلوا فيكس تيقول وي تيقول نو قال نو ما عنديش نزيد ندخل معاه في لي ديتاي قال وي كنطرح ليه لا دوزيام كيسيون الوغ واش tu es prêt à apprendre كيفاش تربح هاد لو ريفوني Oui, Briti, un revenu, bien sûr, c'est pas de l'argent facile, là, on propose, mais oui ou non, tu es intéressé. Est-ce que tu es prêt à apprendre qu'il faut que le revenu? Ça comment gagner le revenu, par la suite, on peut rentrer dans les détails. Donc voilà la question la plus importante, les radios, peut-être Lyon, où vous allez choisir l'inconfort à court terme pour le confort à long terme. Confort réuni, même financier, sur beaucoup de plans, le temps, l'argent, la santé, le développement personnel, etc. D'accord? Vous n'allez pas manquer de temps. Le temps, rien qu'on a comme dit, on a toujours le temps. Etc. Mais comme je dis toujours, vous allez manquer d'organisation. On était surpris, l'activité à mi-temps pendant 4 ans, 5 ans, on a eu, on était plus productif à plein temps. Parce que on est un petit peu mal organisé. Oui, on sait, et on sait que on va s'améliorer, Inch'Allah. Donc, à cette étape, j'ai des questions. شكون اللي قال لا بروسبكسيون سهله؟ تاع واحد. لا بروسبكسيون سهله. شكون اللي قال صعيبه؟ انا متفق مع الناس اللي قالوا صعيبه. حتى انا عليا صعيبه يعني ميم وصلنا لدي نيفو عاليين وان كان فينونسي كبير وداك الشيء. peut-être ça devient plus difficile كاع. كتولي كتقول بون انا جو بريزونط لافير هذا واش بغيت نوري شنو غنوقف معاهم ندير لهم اي ابخي سا كله كيتفشش عليا وكيتبعك وداك الشيء. Entre parenthèses, mais pourtant, parce que je me suis fixé des objectifs, je dis, bon, pas qu'il me fait un chumskin, voilà. Par la suite, donc, dans la prospection, l'invitation, qu'est-ce que la POA? La POA, donc, il m'a dit qu'elle dira, les parents, les appelants qui diront, mais très important qu'on hadre là. Mais du coup, surtout اللي كنتي معارضه للناس انت عارضه للناس وما جايش علاش غادي هو يفا سانتيريسي ولا يفا سو سوسي ديال هاد لافير وانت ما كتبينش اهتمام بيسكو صح حاول تكون قبل الوقت سافا دوني ان اكزومبل الناس اللي كيجيو معطلين وبحال اللي قلت توتالور بيتيت كاع ما جوج مره الاولى الثانيه الثالثه العشره كاين الناس اللي تقدر دوز عليهم في الطريق وتجيبهم معاك داكور جو سي با بوركوا كتقول ما كيجيوش الناس الوغ كو ملي كدير معاهم ان رونديفو باش تاخذ ان كافي كيجي باش تفرجوا شي ماتش كيجي داكور بوتيت الميساج اللي انت كدوز باش تعرض عليه سي لا ويا واحد هي دي فوا دي بروبليم انك كتعيط كتقول له وراه غتربح الفلوس وغدير الماركتينغ دريزو ولا فونت وهذا لانفيتاسيون سا بو اتر تري كورت نتلاقاو نهار الفلاني الساعه الفلانيه اجي عندي بغيت نهضر معاك على شي حاجه ضغطت لواحد لافير بغيت نتشاور معاك فيها سا بو اتر تري سامبل وكتخليه هو من بعد يجوج ليدي واش مزيانه ولا خايبه Et la POA, maintenant, ça veut dire que l'étape, l'objectif,
ديال لا بي او هو انك تفلتري الناس اللي غيقول وي اللي غيقول نو. لا ميور فاسون دو لي فلتري اون بي او هو جالس ساعه ساعه ونص دونك غادي ياخذ اون ديسيزيون بيان فوندي غيقول وي غندخل ولا ما غندخلش اي سي وما سي با لا بين باش انك تحاول تقنعو مالغري وي باسكو اللي غيدخل تقريبا بز منه باقي ما مقتنعش خاصك ديما تبذل معاه واحد المجهود كبير باش يبقى في لافير وديما خاصك انت تبوسيه وانت اللي تاخذ الانيسياتيف ماشي هو دونك شحال ديال الجهد ديال الوقت غياخذ لك الوغ كو تو اوري بو هذاك الوقت انفيستي باش تلقى ناس اخرين اللي بارطون دو ميم اللي هما اللي واللي كيقلب عليك كيصدق يعيط لك في التليفون اكسيتيرا دونك درتي لا بي او عقل ان خاصك دير ان رونديفو دو سويفي لو سويفي ديال لابخي بي او il est très très important انك ديرو ابخي لا بي او باسكو كيكون هذاك لو نيفو داتونسيون تكون ديك الساعه وصلوا بزاف ديال لي ميساج تكون كما كنقول باقي سخون ضرب الحديد ما حدو سخون اولا كتلقاه عجبو كلشي وعنده واحد المشكل واحد وانا موظف واش عندي الحق ندير هذه وكتبقى ديك علامه الاستفهام ما جاوبتيش عليها سور بلاص سا مارش با دونك في لا بي او لو سويفي ديال لابخي بي او كنجي عند واحد كيقول لي عرفتي دابا علاش عرضت عليك تيقول وي تيقول نو وكيبان لك هادشي كنسولهم دابا انت على بال عندك كيبان لك هادشي كيقدر يقول لي بون زوين ولكن المشكل في هذه تنقول ليه واش المشكل غير هذه وإلا عطاتك الحل ديال هذا المشكل واش غتدخل ولا ما غتدخلش داكوغ دونك لو بوت ان بوتيت عنده واحد البوان دانتيروغاسيون اللي غيبلوكيه ça peut être الفلوس etc donc هاد لي بوان لي بلوز امبورطون غنشوفهم tout à l'heure les objections qu'on peut avoir في le business غنشوفهم tout à l'heure مع يوسف في la partie traitement ديال les objections ولكن encore plus important اللي هو après la POA c'est de créer une relation si c'est quelqu'un du marché froid باقي ما كنعرفوش ou d'avoir un rendez-vous ومنين غادي تقترح ليه الرونديفو proposer ليه ديما دو دات ما تقوليش نتلاقاو شي نهار تنتعايطوا لا ديك الساعه تبقى رونديفو نتلاقاو هذا النهار ولا هذا النهار كتعطيه دو شوا دونك الا قال لك هذا النهار اوكوبي النهار الاخر سي بلو فيزابل كتعطيه يعني سي فيروي اما هذا النهار ولا هذا النهار d'accord ou un dernier point si vous avez des questions surprenantes يعني شي واحد يسولك شي سؤال اللي انت باقي ما عندكش الاجابه ديالو ما تبينش انك تخلعتي كتقول له وي هذه سي بون كيسيون عمرها ما طاحت لي على البال ما عمري ما سمعت لا ريبونس ديالها مي غنسولو لي باران لي ماناجر لي ابلاين ديالنا غادي يعطيونا لا ريبونس et encore j'aimerais vous avertir des fois après la POA غادي تلقاو des gens très négatifs كيشوفوا الدنيا كحله كيشوفوا alors ne vous souciez pas بزاف انت ولا غتلقى على الناس اللي غيبغي يديستابيليزيك غيبغي يحط لك دي كيسيون باش يبيجيك باش انت سورتو كون فوز ات نوفو انت ما كتبقاش تايق في لافير ديالك دونك هذوك الناس حاول ما امكن تغوبوندي لهم وسير عند الناس اللي هما مستعدين يخدموا معاك هما مستعدين عقلوا encore في le dernier point اللي زدت لنا vous n'avez besoin de personne en particulier باش تنجح في هاد لافير ديالك الصباح قلتها كاين une bonne et une mauvaise nouvelle في هاد لافير la mauvaise nouvelle c'est que c'est une affaire de gens donc كتبروسبكتي واحد النسبه كبيره ما كرهوش une opportunité pareille ما غيخرج لك واحد l'excuse d'accord mais la bonne nouvelle c'est que qu'il y a une seule façon d'échouer faire c'est d'abandonner parce que tôt ou tard tu trouveras les bons éléments là. Alors وصلنا d'abord le rendez-vous dès le suivi, le parrainage et la formation. Alors il est qu'un prospect ديالك باقي ما عمرش معك le formulaire في la POA. Alors انا خديت دابا لابيتود مع راسي ان شي واحد حضر لا بروميير POA تما كنعطيه un formulaire c'est-à-dire l'agrément distributeur إما غنعطيه لاغريمون ديستريبيوتور كاريمون ولا غنعطيه غير فوتوكوبي ديالو كنعمر من بعد سور انترنت دابا شو ولا الباريناج بار انترنت سي بلو فاسيل دونك بحال اللي قلت لكم تو تالور نضربوا الحديد ما حدو سخون اي هاد لابيتود هادي ياك عقلتي كتعطيه هذا كيعمرها و لا كارت ناسيونال اللي ولات مطلوبه دابا كتاخذها تصورها بالتليفون ديالك بايباد ديالك وانت غادي ما تحتاج كاع تسكانيها و tu lui passes le numéro. Il ما كانش دارت في ديك ليطاب في لا بي او
grâce à cette étape, je pense que c'est ça, parce que vous allez devoir répondre une série des fois de questions, lui donner une petite formation, l'information. Alors, باش تفالوريزي l'affaire ديالك وتفالوريزي le temps ديالك بحال عندك واحد تما واحد نص نقول غير نص سوي باسكو le fait de remplir le formulaire ça n'engage en rien. راك باقي ما درتيش الباريناج. الباريناج هو دار النيميرو ديستريبيوتور ديالو يدوز لا كوموند ديالو. Mais au moins si vous avez son numéro كتحس غير بينك وبين راسك معنويا ان l'effort que tu dois faire avec ça, c'est pas gaspillé. D'accord? Et quand je parle de formation accélérée à Outani, c'est pas nécessairement formation d'abord. Ça peut être des choses simples, côté logistique, je veux dire, qui fait le numéro de distributeur, qui fait les produits, qui fait Internet, des choses très simples. Et si vous posez des questions, je vais dire, le système il est fait pour répondre à les questions. Dans les formations, on a une POA tel jour, donc tu auras les réponses à les questions. D'accord? Maintenant, fait l'étape, je te dis que l'étape peut-être on a un l'engagement. La personne a un ou les deux engagements. Ça serait l'engagement de temps. Combien tu penses réserver d'heures par jour, par semaine, par mois à l'affaire? Les choses ne vont pas se faire d'elles-mêmes. On a dit c'est une erreur, il y a une dizaine de qu'est-ce que vous avez le marketing de résoudre? Au moins, non. J'ai l'engagement de temps. Tu t'engages à le temps, c'est bien. Il va t'engager à le temps, donc je pense que il va t'engager à le temps. Je prends l'engagement vis-à-vis de lui, qu'il veut faire de l'affaire, les affaires, qu'il y ait des hauts ou qu'il y ait des bas. Qui بغيتيني نتعامل معاك في لي مومون اللي غتكون لافير ديالك با ولا موتيفاسيون ديالك هابطه واش نعيط لك جو تو بوس باش توصل داكشي اللي تفهمي عليه لي زوبجيكتيف ديالك ولا نسمح فيك وما نستاكش كتاخذ ديك الساعه عنده لو فو فار وي فعني عاوني ما تابوندونيش ولا لا دونك ça c'est un engagement بينك وبينه le jour même. Après غادي نديفينيو dès que ça peut-être un endroit là le plan marketing ou le gain libre à sauver. Donc je dois être en mesure de le plan marketing. Je suis encore nouveau. Rien de simple paradigme, mais je pense que le plan marketing c'est une chose technique. C'est des chiffres qui essaient de qui peut-être ça serait très important de savoir rapidement comment expliquer le plan marketing. Parce que d'ailleurs, à ce moment-là, prospect des flux, combien tu veux gagner, comment tu peux gagner de l'argent. D'accord? Il y a bien sûr d'autres objectifs, mais d'ailleurs, je préfère نهضر مع الواحد فلوس وغنقول له غنغطاشي داك l'objectif ديالو le secret des plans marketing ديالنا شنو هو 90% du plan de marketing ديالنا c'est la consommation. C'est la consommation. Une bonne partie des revenus des leaders كتجي من la consommation ديال le réseau ديالو. D'accord? Donc غادي نديفيني معاه un objectif de gain ou l'objectif الاول غنقول له شنو هو الريفوني اللي خاصك باش تكوفري لي شارج ديالك اللي peut-être tu as dit غنديماري هاد l'affaire à court terme ولا غنديماري هاد l'affaire à temps partiel. Donc باش نديرها à plein temps خصني نكون بعدا كنصور داكشي اللي كنربح دابا. Donc هذاك l'objectif d'abord pour peut-être faire à plein temps parce qu'il sera plus productif غادي نحاول نغطاشيه en totalité ou en grande partie بلا vente. علاش parce que la vente c'est واحد le revenu اللي غيكون عنده plus stable que le réseau. Le réseau, il se peut que هاد الشهر هضر مع 50 واحد ما تقيدوش داك الشهر يتقيدوا حتى الشهر اللي موراه. مي هاد السيد ما يمكنش يبقى بلا ريفوني حتى الشهر اللي موراه. D'accord? Donc غنغطاشي داك الريفوني ديالو بالobjectif ديال la vente. Parce que la vente ça va dépendre de lui ou surtout de la fidélisation ديال les clients. Peut-être في الاول غندير un objectif نكون كنبيع غير 1 بوان كاس في الشهر. غير 0.5 بوان كاس في الشهر. Si je me suis fixé l'objectif, tôt ou tard, il y a des fidélisés qui vont le nombre de points casse. Et petit à petit, on a le revenu, ou l'objectif le plus important, encore un revenu stable, un réseau كبير, ou on dire qu'on a l'objectif de تشوف شحال من عندك من distributeur في الريزو ديالك qui consommait غير على الأقل 0.5 points casse. On peut dire en moyenne, c'est-à-dire qu'il en tant que distributeur 1500 dirhams de produits. شحال من distributeur عندك في الريزو كيدير هذه المسألة.
Parce que si tu as ça, tu as le revenu stable. شكون فيكم كيكونسومي على الاقل 0.5 في الشهر؟ شكون هنا كيكونسومي على الاقل 0.5 في الشهر؟ الوغ اللي باقي ما وصلش لهذا لوبجيكتيف هذا كي ان اوبجيكتيف تري مينيم سي entre parenthèses parce que حنا باقي غادي ندوزو troisième مي سنه غندوزو معها نيشان 5e تهضرنا على لي 4.15 اللي هي لا باز ديال لاكتيفيتي اللي بحال اللي قلت لكم تو طالور بحال فوريفر كتقول تشوف غير حدني فين كنوصلك حتى لديام داكور دونك وانت كتغطاش لهاد لوبجيكتيف ديالو دابور البروسبي ديالك انه غيفهم انه لا باز ديال لاكتيفيتي ديالو سي لا كونسوماسيون ديالو ديال لو ريزو الامور تري كلير. Et l'objectif tel, c'est le plan de vie اللي بغا يعيشو. يعني il y a une retraite anticipée, bien rémunérée. Et ça peut être diamant, mais c'est pas limité. Ça peut être double diamant, triple diamant. Au départ, on parle aujourd'hui de diamant eagle. Eagle manager ou la diamant eagle, c'est-à-dire c'est non seulement le pins, mais le pins ou le revenu. Ça, on va parler en détail. Par la suite, peut-être un chauffeur, mais ça la fin de la présentation. Et puis bien sûr, tu fais un petit mail, combien tu veux gagner, le temps, l'engagement, etc. Un plan d'action, les objectifs, on déroule la liste de contacts, on déroule la prospection de téléphone, au cas où il le cercle. Bien. D'accord? Donc à ce niveau, moi j'ai comme des questions. C'est l'idée. واش نعسو هذا ما عندكمش دي كيسيون اللي صافي كلشي فاهم كلشي عارف شنو خصو يدير تاك عارف revenu de remplacement اللي جا الثانيه هي اللي هضرت عليها طالع كيفاش زعما شحال غيكون عندك من ديستريبيوتور في الريزو ديالك اللي كيكونسومي على الاقل 0.5 بوركوا كنهضر عليه سي ان ريفوني دو رومبلاسمون باسكو بحال اللي قلت لكم الباريناج في لا براتيك يسبو كو واحد الشهر هضرتي مع بزاف الناس ما غيتقي حتى شي واحد الشهر اللي موراه راك ما هضرتي مع حتى شي واحد ولكن الناس اللي هضرتي معاهم الشهر اللي قبل عاد طفات عليهم الشمع بغاو يتقيدوا داكور دونك tu peux pas dire ان الريفوني ديالك il est stable à ce niveau tant que ما وصلتيش واحد certain revenu غير لا كونسوماسيون ديال لو ريزو ديالك. D'accord? Alors, comment inviter par téléphone? Job? Il faut être bref. ما تدخلش معاه في les détails بزاف. ما تدخلش معاه marketing réseau, vente, des fois le mot forever كاين اللي عنده une mauvaise idée على forever ولا غادي une réunion ولا غادي نتلاقاو في je sais pas. Des fois quand même si vous l'invitez chez vous للدار il n'a même pas besoin باش يعرف انك كتانفيتي ناس اخرين راك عارض على ناس اخرين بس زعما واش هاد لانفورماسيون غادي ça va être positif ولا à votre avis ولا négatif لا اجي بغيت نتلاقاك في الدار تفضل كاين معنا ناس اخرين il y a pas de problème دونك شحال ما كانت الانفيتاسيون ديالك بريف و ماشي ديك لينيرجي الزايده غادي تربح غادي تولي مليونير ça passe pas d'accord par contre مثلا quelqu'un اللي كنعرف كيفاش كنعرض عليه جو سي كو مثلا il a une motivation في حياته اللي كان باغي شي نهار باغي يدير الشركه ديالو ولا شي نهار بغا يشري طوموبيل مزيانه ولا هذا كنعيط له الو فلان واش باقي باغي توصل لديك الحاجه ولا واش باقي باغي دير ديك الحاجه ولا هذا كيقول لي وي باقي ولا لا لا بلوبار دي كا كيقول وي ما كانش alors كنقولوا انا وريتك ان موين باش توصل لديك المساله هذه شنو واش مساعد انك دير شي حاجه مساعد دونك يقول لك الله يا ودي ما كرهناش كيفاش اجي غير يقول لي غير يعاود لي هذا ما عنديش الوقت اجي وغادي نعاود لك اون ديتاي داكور بحال اللي قلت لكم هذه سي با واحد لا فورمول ماجيك مي كيلكو زيدي اللي غيعطيوكم بلوس دو ريزولتا في لا بروسبكسيون داكور اللي متفقين عليه بزاف ديال لي ليفر ديال ماركتينغ ريزو تيقول لك سكي امبورط في هاد لافير سي با غير لا كاليتي ديال لي زاكسيون mais la quantité des actions est plus importante que la qualité de l'action en elle-même. Il y a une واحد لا بي واعره وهذا
buffet match non. Mais ce qui importe il y a la quantité de les PO la quantité des actions les كنديروا. D'accord. Donc هذا هو le cycle ديال Forever. Vous allez avoir ça في les CD, vous allez avoir ça avec le Business Academy, الناس اللي غيديماري جداد يعني motivez-les à avoir avec le Business Academy et surtout motivez-les باش يدخلوا 2 points caisse pour l'avoir gratuitement. Sinon d'abord je vais laisser la parole à Sana Atella pour nous parler des 4 points caisse ou le passage animateur. كيفاش دوز من animateur adjoint animateur. Donc animateur خصك دير 25 points caisse, manager خصك دير 120. Mais اللي صعب هي انك دير لي 25 بوان كاس الاولى بعدا قبل ما توصل ل 120. علاش؟ باسكو شي حاجه كما كنقول ديما كديرها اول مره واي حاجه كديرها اول مره كتكون صعيبه. الفا ديرها المره الثانيه الثالثه الرابعه العاشره سا دوفيان اون ابيتود. وصلتي داك النيفو انيماتور رد السين تنظر بلاتي كيفاش درت غلطت في هذه ما كانش خصني ندير هذه ودابا عاون 3 ولا 4 ولا 5 اخرين يوصلوا انيماتور ها انت ماناجر. فهاد لافير حتى شي واحد ما كينجح بوحدو. اللي باردون اللي اناني كان اناني في حياته هاد لافير كتردو سوليدار باسكو il peut pas réussir il peut pas vouloir la réussite غير اللي هو خاص يعاون الناس اخرين باش يوصلوا باش حتى هو يوصل. داكور. دونك لو طون اللي سناء تقاد هذا جو بونس كو كلشي كيعرف سناء ماناجر سينيور من فاس. Et une des 2 Marocaines qui a représenté le Maroc le World Rally de Hong Kong, donc 2 personnes qui étaient choisies pour représenter le Maroc. غادي نخليكم بين ايدي امينه ولكن غير اوجدوا راسكم للعصاره. انا حسن راه ظريفين كنهب شويه عليكم هذا ولكن دابا غادي نهضروا في المعقول. السلام عليكم. كتعرفوني ظريفه ولكن معلي كتبتسم ما كنبقاش ظريفه. الوغ بدري الوغ شفنا صباح لو بلان ماركتينغ يعني طريقه كيفاش اننا يمكن نربحوا الفلوس. الجميل في الامر انك فوغ عندنا واحد المسطره اللي الارباح ديالنا يعني للجميع كتبقى يعني على حسب كل واحد وخدمته وعلى كل واحد ولي زيفور اللي كيعطيها في هذا لو طرافاي. دونك ما كايناش سيليكسيون في لي ديبلوم ولا ليكسبيريونس ولكن كاين ليفور اللي كنعطيوه في هذا لافير ديال فوغيفر. هذا ليفور اللي يشوفوا اللي يعني تيتغير على حسب يعني لا موتيفاسيون على حسب لوبجيكتيف و بيان سور لو ديزير دو كور. الوغ في لو بلان ماركتينغ ديال فوغيفر عندنا تقريبا 4 ديال المراحل اللي مهمه. انيماتور اجوان هي اللي هي 2 بوين دو كاس، 25 نقطه هي انيماتور، 75 نقطة ماناجر أجوان ولا مساعد مدير، و 120 نقطة هي ماناجر اللي كيطمح لها الجميع. Alors bien sûr pour toucher les bonus donc on est obligé de faire les 4 PC à partir du grade animateur. D'après l'expérience bien sûr اللي دزنا منها كاع لي ماناجر سي كو يمكن حتى من l'expérience ديالي انا بيرسونيلمون سي كو درت انيماتور ودرت ماناجر فواحد لو طون ديال 7 موا. من بعد ملي جيت انني نعلم دوطخ بيرسون كومون فير انيماتور لقيت راسي ما عرفتش كيفاش درت انا انيماتور. دونك كيبقى هنا يعني دي بوين دانتروغاسيون.
شنو غادي نعلم انا لذاك ليكيب باسكو في الماركتينغ ريزون اون جينيرال سي لا فورماسيون سي لا دوبليكاسيون. اليوم الا كانت هاد يعني هاد اللقاء ديال سوباساتير داي يعني كنتقاسموا يعني داك ليكسبيريونس ديالنا وكذلك كنحاولوا اننا نعلموكم داكشي اللي تعلمنا. دونك كنعاونوكم ايفيكتيفمون نتوما باش تنجحوا كما يعني نجحنا واخا يعني شيء بسيط بالنسبه لنا حنايا وبالنسبه للطموحات ديالنا. الوغ هاد لي 4 بي سي بالنسبه لي زانيماتور اجوان انا كنقول واللي عندهم واحد الرغبه واحد لوبجيكتيف واحد لو غيف ا رياليزي سي اوبليغاتوار. يعني اول يمكن اونيتي اللي خص الواحد يتعلمها سي دو فير لي 4 بي سي. هاد لي 4 بي سي انا كنقول سي با لا بين يعني بالنسبه للانسان اللي مازال يعني كيتريني في لافير تيتعلم يشرح لافير كيتعلم يشرح البرودوي تيتعلم انه يانفيتي الناس يعني هو في واحد لا بيريود دو فورماسيون. ولكن هذيك لا بيريود دو فورماسيون عنده اون تاش ا فير سي ابروندر ا فير لي 4 بي سي. الا ما تعلمتيش دير لي 4 بي سي غادي دير انيماتور تجمع 25 نقطه ولكن بوغ افوار لي بونوس ما tu fais pas les 4 PC tu n'as pas les bonus ديال لو جروب. وهذا هو الخطا اللي تقريبا كيوقعوا فيه لو ماكسيموم ديال لي بيرسون. ولكن حنا بالاكسبيريونس اللي تعلمناها كولينا كنحاولوا اننا نعلموا لي ديستريبيوتور انهم يتعلموش سورتو داك لي ديستريبيوتور اللي كيكونوا يعني لا موتيفاسيون ديالهم ضعيفه ينسى انيماتور ولكن يخدم على لي 4 بي سي. لي 4 بي سي غادي نشوفوا ماشي اوبليغاتوار انك ديرها فونت ولا كونسوماسيون مي يمكن لك ديرها فونت كونسوماسيون يمكن لك ديرها باريناج. Le minimum pour avoir 4 PC في le plan marketing of forever, c'est de faire 1.15 de commande في le compte personnel ديالي. يعني ما يمكنليش ندير لي 4 PC بسميتو بالباريناج. الوغ غادي نشوفوا كيفاش يمكن لي غندير هاد انيماتور ديال 25 نقطه. غنشوفوا خي تعطل عليك الوقت يعني 6 mois 8 mois عام مي سي جامي tu as fait انيماتور درتي 25 نقطه تعلمتي بزاف الامور ولا moindre des choses انك تعلمتي دير لي 4 بي سي. الوغ غنشوفوا كومون باسي دانيماتور ادجوان ان انيماتور. اولا اون فا بارلي على لي 4 بي سي كومون لي فير وشنو هما التحديات يعني اللي نقدروا نلونسيوهم مع ريوسنا بوغ فير هاد لي 4 بي سي. دوزيامون وكما شفتوا مع اسامه سي كو توجور اون دوا بلانيفيي و بروغرامي. وملي كنهضر على بروغرامي سي كيسيون دو طون. وراه شفتوا في الفورمولار اللي بين يديكم اول حاجه يعني تحطات في الفورمولار سي كيسيون دو طون. الوغ شحال من واحد كيدخل عاجباه فوغيفر هذا مي الا جيتي تشوف دير واحد دياغنوستيك ديال لو طون اللي عطاه لهاد لاكتيفيتي في لا سيمين غتلقى عاطي 2 اور 1 اور. الا جات باغازار في الطريق هضر على فوغيفر او لا هضر على لاكتيفيتي ديال فوغيفر. الوغ انا هادو مع احتراماتي ليهم لو ديزير دو كور ديالهم il n'est pas bien défini اولا كيتفلع على راسو اولا باغي يحشي راسو فواحد المجموعه ديال الناس اللي باغيين ينجحوا وباش يقول بون فوغيفر راه ما عطاتنيش. ما كايناش هاد المساله. فوغيفر كتعطي اللي كيخدمها سيريوزمون وبيان سور اللي كيتراسي واحد لا ميثودولوجي دو ترافاي. وبيان سور كما قال اسامه سي فيزي. الا شي واحد عطانا فردي وقلنا له يلاه ضرب ما يبقاش شاد الفردي وكيضرب طاق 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 حتى يقاضي القرطاس. ولكن الا عطيتيه وقلتي له خصك تضرب تما ولا ضربتي سي بيان دونك بيان سور غادي اي فا اسيي في لو نومبر ديال داك القرطاس اللي غيضرب غادي يجيب لوبجيكتيف ديالو داكور. وبيان سور غادي تستمتعوا بهذه القضيه ديال القرطاس باسكو شي حاجه واعره. في الميريكان داير في الفواياج ديال لامريك تعطات هذه القضيه ديال انا عمري ما حلمت كنسمع بشي قرطاس ولكن جات واعره. الوغ ملي شديت يعني الفردي وضربت اول ما ضربت قلت بروفيتشير يعني جو فيس يعني مع دماغي سي بروفيتشير. دونك هنا باش نقول لكم يعني حتى داك القرطاسه ما قلتش غنجيبها بداك الصور يعني خصك تمشي يعني افيك اون ميثود افيك ان بروغرام بوكو دو شوز. وباش يعني ما نعقدوش الامور بزاف امور يعني تري تري سامبل. يعني جميل في امر ما كنطلبوش ديبلوم وناس عادي يمكن لهم ينجحوا سي كوبي كولي سي تري سامبل. وغنشوفوا كيفاش كوبي كولي هذا لو طرافاي. يعني ما محتاجش انك تمشي تقرا بزاف باش تنجح. راه خصك غير تحل عينيك وتحل ودنيك سي تو. بيان سور هنا ملي يعني
فورمي غادي نشوفوا كيفاش انك غادي تاخذ المعلومات الكافيه باش انت تكون لو ليدر انك تكون ناس واحد اخرين. دونك خصك تعطي الفرصه لراسك انك تتعلم بداك كوبي كولي. وكما شفتوا كذلك عجبني الكيسيونير سي كو تنعطي لراسي ان الفرصه ديال انني نحضر في دي سيبرساتير داك، كنعطي لراسي الفرصه ديال انني نحضر في دي بي او، كنعطي لراسي الفرصه انني نحضر في دي بي اد دي بوركوا با بور ابروند لو ماكسيموم ديال لي انفورماسيون. و كاتريامون سي اميليوري tout ce qu'on fait يعني في لو طون. ما يحسبكمش اون ني بارفي، حنا براسنا يعني وصلنا لواحد النيفو ولينا كنحسوا راسنا ولينا كندوروا في بلاصتنا. الوغ ملي كنحس براسي كندور في بلاصتي كنقلب على شنو هي يعني لا كلي او داك لانو اللي نقدر يعني ديك الحلقه اللي نقدر نغير فيها شي حاجه بوغ ديفلوبي مون اكتيفيتي. دونك راه كنا بحال غير يمكن نتوما في الاقسام التحضيريه، حنا شويه في الاقسام المتوسطه مازال ما وصلناش، راه كنا كنتقاتلوا بحالنا بحالكم. يقدر شي واحد تكون عنده يعني لا موتيفاسيون اكثر منا، عنده لا ميثودولوجي اكثر منا، يقدر يفوتني او لا يفوت كاع الناس اللي وصلوا جوسكا مانو في المغرب العربي. داكا الوغ غناخذوا بوين بار بوين. les 4 PC. Alors les 4 PC في الاول خصكم تعرفوا بلي ان هاد لي 4 PC باش كيجيو غادي تلاحظوا وغادي الناس اللي شكون لي زانيماتور اجوان اللي بداو كتلقاوهم في الاول داروا لي 4 PC، ولكن ملي كتجي تقول له راه خصك تعلم دير لي 4 PC يقول لك ولا 4 PC بزاف عليا. هو النهار اللي بدا بواحد لا موتيفاسيون، خدا كوموند كونسوما كوموند باع كوموند دار باريناج هدر. دونك ملي يجلس شويه مع راسو تقول له خصك دير 4 بيسي باغ موا كيقول لك ولا ما يمكنش نبقى خدام بحال هكا جو في 4 بيسي يعني شاك موا بزاف. بحال اللي دخلتيه لواحد لو بوست خدا لو بوست ما بغاش يبقى يدير داك لي طاش، بغا غير يبقى يتخلص. راه ما كاينش هادشي، وهذا هو اللي كيعطي فريمون الماركتينغ ريزو افيك فوغيفر الحق ديال انه يكون قانوني. وبيان سور شي حاجه اللي كنحسوا بها بالفرحه علاش قد ما خدمنا قد ما كنتخلصوا. داكا الوغ كاينه لا كونسوماسيون. انا صراحه نكون واضحه معكم، لو موتور دو موتيفاسيون ديالي سي لا كونسوماسيون. يعني فيما كنبغي نطور في لي فون ديالي او في الريزو ديالي جو كونسوم ان برودوي اللي ما عمري كونسوميتو. شنو كنلقى راسي ملي كنكونسومي كنحس بالفرحه وانا كنكونسومي داك لو برودوي. دونك جو بارطاج لو برودوي افيك دوطخ بيرسون. ودغنيغمون وقعت لي ملي رجعت من لامريك جبت معايا واحد البرودوي ديال الماكياج. شنو درت؟ طيمون عجبني دونك حطيت لا بواط و جو بونس لي ديستريبيتور راهم عارفين. حطيت لا بواط حطيت لي برودوي وشنو وليت كندير كنبارطاجي مع لي فام اللي كاينين كاع في لو بيرو انهم يكونسومي داك لو برودوي اللي عندي. دونك شنو لاحظت بلا ان كاين بزاف ديال لي فام اللي ما كانش كيطيح لهم في دماغهم انهم يكونسومي مثلا دي برودوي ديال الكوزميتيك واسافوار ديال فون دو تان، ولا حتى هما كيطلبوا عجبوهم لا هذا. دونك ما عمر حسني كيعطي هاد لا تيكستور دونك بوكو دو شوز. دونك لا كونسوماسيون ديال لو برودوي كتخليك موتيفي وكتخليك تهضر. دونك بلا ما يجي نغزك شي واحد يقول لك هضر على فوغيفر، دونك كتهضر راسك. Donc, il y a l'automotivation par la consommation de produits. Ou ce qui est bien, c'est que il y a des bons produits de meilleure qualité. Les films que tu consommes, que tu sais chose, donc tu motives la vente et le suivi. Donc, le web quand on est motivé, on a des ventes. Mais le مشكل ديال لي ديستريبيسيون سورتو ملي كنديرو دي فونت كنساو اننا نديرو سويفي كليون. وهاد السويفي كليون حتى هو كيقدر يعطينا يعني دوطخ كوموند. Alors, quel est le recrutement, parrainage, يعني شرحت l'activité de pas mal de gens, كما شفنا مع أسامة des statistiques نقدر 10 نباريني واحد ولا نباريني جوج. بغيت نقول لكم إلا بغيتو تأوغمونتيو في الريكروتمون ديالكم جملة خديناها في الرالي، سي كو بالنسبة لي كنهضروا سورتو كنهضر مع لي زانيماتور جوان اللي مازال ما بارينا حتى واحد. شكون هو الانيماتور جوان اللي دخلوا جوسكا مانو ما دخل حتى واحد؟ غادي نقول لكم واحد الموفاز نوفيل بالنسبه لكم، سي كو ديزولي مازال لحد الان ما مقتنعينش بلافير. لانه كون كنتم مقتنعين بلافير اكيد غتبارينيو شي حد. وهاد الجمله تقالت لكم ريزومي في الرالي، سي كو لي جون اللي كي ناريف با انكور ا ريكروتي انهم يدخلوا دوطخ بيرسون معاهم مازال لحد الان ما اقتنعوش بالاكتيفيتي. دونك حاول ترد على راسك السؤال ودوز لوطو فورماسيون عاود وبيان سور لا فورماسيون من لي زابلاي بور افوار يعني لا كونفيكسيون في لافير وبيان سور في لي برودوي. لاكومبانيمون
هنا كنهضر على لاكومبانيمون. الجميل في الامر ان لي 4 بي سي عطاتنا فرصه ديال اننا نقدروا نديروا باريناج ب 1 بوان كاس، وفي لاكومبانيمون ديال لو نوفو باريني يقدر يباريني واحد اخر ب 1 بوان كاس. وهنا غنهضر على واحد لو مومون اللي هو فريمون شنو نقول لكم حساس جدا، هو داك لا موتيفاسيون الاولى اللي كيدخل فيها داك الانسان الجديد اللي محمس عاش بها الفكره. دونك كتلقى لو باران ديالو او يعني لونطوراج ديالو فوغيفر ما حاسش به، هو عنده واحد لينيرجي، عنده واحد لانفلونس اللي يقدر تستافد منه انت براسك. دونك نتابعوا لهاد المساله هذه، يقدر واحد ملي كيدخل او ديبار كيكون تري موتيفي بور افوار il peut avoir d'autres parrainages. وهوروزمون في 4 بي سي ديرنييرمون سي كو يمكن لك دير باريناج ب 1 بوان كاس وداك الباريناج يدير ان اوتر باريناج ب 1 بوان كاس. الوغ لي بورسونتاج ما بغيتش نعطي لي بورسونتاج لا كونسوماسيون كتبقى بيان سور نسبيه. لحد الان انا مازال في المغرب كندرس شنو هي لا موين دو كونسوماسيون. كاين الناس اللي كيكونسومي 0.5، كاين اللي كيكونسومي 1 بوان كاس، كاين اللي كيكونسومي غير 0.2 ما عندوش لي موين بدا ب 0.2 بوان كاس، مرحبا ما كاينش مشكل. كاين اللي مجهد في لا فونت، يعني هنا كنقول لكم قلبوا على الناس اللي كيبيعوا بزاف. راه مهم من يكونوا عندكم في الريزو دي جون كيبيعوا، راه كيديروا لكم لا ستابيليتي دو لافير. يعني هادو دي جون عندهم دي كليون دايما يعني اتاشي مع لو برودوي، دونك عندهم كيديروا لا فون، دونك هادو مهمين بزاف. وخلاص كاين دي جون اللي كيبارينيو بزاف، كاين ما كيديحاش في يعني في لا فونت، ولكن كيباريني. دوماج كنا كنديروا واحد الخطا، ولكن دائما كنستافدوا من الاخطاء. سي كو شي واحد كيباريني بزاف كتقول له وهو موتيفي او ديبار، كتقول له لا بيع دابا خصك تبقى تبيع، هو مازال ما دار لا انيماتور لا ماناجر، خصك تبقى تبيع. اولا شي واحد كيبيع بزاف كتقول له واش دابا هذا البيع مزيان، ولكن راه خصك تفكر في انيماتور، لان الانيماتور غتجيك بالباريناج ما غتجيكش بالبيع. هذا خطا صراحه نهضر على تجربتي، سي وقعت فيه. ديرنييرمون اكتشفنا بان حنا في لا ناتور ديالنا كنهضروا على تو سكي يعني فابل في الكومبورتمون ديالنا ولا في لي زاتو ديالنا. دابا حاليا لا اون شونج يعني لا فيزيون. كالكان اللي هو فريمون دوي في لا فونت خليه يبيع، برافو مزيان، جو سي با يمكن له يطيح في دوطخ بيرسون اللي تاهما كيديروا البيع مزيان. دونك سي تري بيان لا بالنسبه ليك ولا بالنسبه ليه. واللي زوين ان 4 بي سي دو فونت كتقدر تعطيك من 4000 درهم حتى 5000 درهم، دونك انت ولا كوموند اللي كدير. دونك ديجا راه كاين واحد لي كان اللي هما ديريكت غير من لافون، وكاين شي واحد اللي كيعجبو يزيد غير 100 درهم كل نهار في جيبو حسن ما يبقى يقلب على واحد اخر باريني. خلاص كاينين الناس اللي عندهم لا فيزيون باغي هو يرتاح، دونك باغي يدير الريزو، سي سكون ابل لي ريزوتور. هادو دي جون كي اون اون فيزيون يعني بعيده، دونك كي باريني لي باريني. دونك تا هو سي ان اليمون تري امبورطون. الوغ البورسونتاج كيختلف كل واحد وفين عطاه الله. كاين اللي عطاه الله في لا فونت، كاين اللي عطاه الله غير في لا كونسوماسيون، يقول لك سيدي خليني غير كونسومي. دونك سي بيان خليه يكونسومي، ولكن دير له لو سويفي، لان يقدر يعطيك شي تيموانياج اللي يعطيك اون موتيفاسيون. دونك هنا هاد لي 4 يعني زاليمون بالنسبه لي سي اسونسيال بور فير لي 4 بي سي. وما نقول لكمش بلي انه كو سي فاسيل ا فير لي 4 بي سي، ما كايناش هاد القضيه. دونك سي ان اونترينمون في لو طون، سي ان اونترينمون في لو طون. غير نبغي نقول لكم واحد القضيه، سي كو كيما قرينا دغنييرمون في واحد الكتاب، سي كو il faut lancer une guerre. راه خصك تقاتل مع راسك. راه الا ما نسيتيش داك الحرب بينك وبين راسك بوغ رياليزي لي 4 بي سي، راه عمرك ما غدير لي 4 بي سي، وما عمرك غادي تحقق داك الحلم اللي حلمتي به. باسكو داك لو ديزير دو كور ديالك الا كان فريمون حقيقي وكتعيشو غتقاتل عليه وغتقاتل باش دير لي 4 بي سي وغتلقى لي مويان. ديزولي بالنسبه لي جون اللي كيقول لك ما عنديش الوقت او لا، دونك اون فافوار افيك يوسف. مي انا كنشوف الانسان الا بغى غادي يدير، ما بغاش يعني سا ديبون على داك يعني الرغبه ديالو في النجاح. Alors, être toujours motivé par la consommation des meilleurs produits, s'entraîner à maîtriser les 3 techniques de base pour faire la vente ou le recrutement ou la consommation. Les BAD, c'est ce qu'on appelle les boutiques à domicile. ما عرفتش علاش الرجال ما كيبغوش يديروا لي بوتيك ا دوميسيل. شكون هنا شي ديستريبيتور اللي كيدير انوم اللي كيدير بي ا دي؟ ياسين اسامه درتيها لي في الدار. الوغ
تبارك الله عليك مزيان. الوغ لي بي ا دي ولا لي بوتيك ا دوميسيل صراحه ما كنلقاش ما احسن من هاد لي بي ا دي لا بوغ فيغ لي باريناج ولا بوغ فيغ لا فونت ولا لو بارطاج دو برودوي باسكو كيكون لو نومبر ديال الناس اللي حاضرين قليل و او ميم طون كيكونوا قراب ويعني نامبورط كيسيون يمكن لك تجاوب عليها سور بلاص و اون بليس كيكون لو تيست ديال لو برودوي كيمكن لك تبارطاجي لو برودوي سور بلاص يعني تحلو الترموجين تعطيه لي زانفيزيون واللي كيوقع لي شحال من واحد كيخرج من تما يعني غير الى ايسي الترموجين ولا اللبس ولا الدونتيفريس تيخرجوا الناس ضاحكين شاريين كيقدر شي واحد اخر يتبارينا يعني تموتيفا بانه يدخل لو جروب ديال فوغيفر. الوغ لي بي او لي بريزونطاسيون دو لوبورتونيتي دافير Je m'excuse بالنسبه لي زانيماتور ادجوان اللي ضربوا 3 موا وما كيقدرش يبريزونطي لافير شي واحد اخر حتى يكون لو باران معاه. جو ميكسكوز باسكو هاد السيد كان فريمون عنده رغبه كبيره غادي يتعلم من لو باران ديالو كومون بريزونطي لاكتيفيتي حيت راه سي كاسيطا كيسمعها كل نهار غير اللي ما تيحش به داك لانيماتور ادجوان سي كو هذاك اللي كيعاود لو باران ديالي عنده واحد لوطو موتيفاسيون ديالو باش كيعاود هو مازال ما لقاهاش لانه كان يلقاها غادي يدير داكشي اللي كيدير الباران ديالو. دونك قصوا مع ريوسكم وقول انا اللي ما كنتش كندير بريزونطاسيون علاش ما كنديرش داك لا بريزونطاسيون واش صعيبه عليا راه ما صعيبه على حتى واحد باسكو كي كنقول دائما لافير ديال فوغيفر قويه دونك ما غتحشملكش وجهك لو برودوي دو ميور كاليتي بالعكس غيعزك ماشي غير يردك اللور. دونك غنرجع لونسي اون غير خصك تقاتل بينك وبين راسك. راه شتا في الانفيتاسيون شحال واحد كيهز التليفون كيبقى يرعد واش غنقول له واش غيدفع لي واش غيجاوبني كتلقى لي صون غيدير التليفون كيحسبهم 1 2 3 خوتي واش غادي يجاوبني اش غنقول ليه ما كاينش غنقول ليه حيت باغي انا هذاك السيد يحضر دونك غنلقى الموين باش يحضر سالينا. دونك كتبقى داك يعني داك لا موتيفاسيون ديال الانسان غنرجع لها دائما هو الكاربيرون الا هضر عليه اسامه لا موتيفاسيون يعني بحال اذا قلت لك ليسانس اللي كيحركك باش تنوض دير انت واحد الحاجه. نعطيكم اكزومبل انا ديرنييرمون فاش جينا من اكادير نط مع 10 الصباح وفريمون جو سوي تري فاتيغي يعني جينا من السيمينار دارت 10:30 الاخت ديالي جاي كطيح الريدو كتهبط الريدوات في الصالون وتقول لي الله يخليك ارتاحي قلت لها لا لاش غنرتاح راه عندي خدمتي خصني نوض نخدم. قالت لي وارتاحي قلت لها لا عندي خدمتي. دونك في نظركم شنو كيخليني انا نقول خليني نرتاح يعني ناخذ لا ديسيزيون انني نرتاح ولا انني ندير انني نوض باش نخدم. هو انني باغا ندير فيلا بالبيسين يا الله دونك كنشوف انني خصني نشري لو تيران جو دوا غاني دو لارجون دونك جو دوا بيان سور ترافايي ما غنبقاش انا جالسه كنقول فيلا ولكن انا جالسه كنقول خصني فيلا لا. الله سبحانه وتعالى الرسول كيقول لك اعقلها وتوكل ماشي انا غير كنحلم وبيان سور خص داكشي يجي بوحدو. شحال ما واحد كيقول لك وباريني تاع 10 حتى واحد ما بغى يتحرك تحرك ولا ما تحركش انا مالي انا اللي باغي نتحرك. علاش كنبقى نقول شحال واحد ضيق عندي فراسون كتقول لك انا عندي الروضه كلشي ميت كيتسناو داك الناس يتحركوا لراسهم راه ما كاينش هاد القضيه هادي باسكو انت كتحرك لراسك وتقدر تعاون واحد اخر باش يتحرك لراسو. اللي ما بغاش يتحرك ما عندنا ما نديرو به خليه عاجبو الغوتين ديالو عاجبو يعني داك الكونفور اللي هو فيه خليه. مي انا عندي واحد لوبجيكتيف اللي خصني نتحرك عليه اللي هو بيان سور انني ندير واحد لوبجيكتيف اللي غيال وهنا حاولوا كما قال ليماج هذاك ليماج اللي كترتبط بها لدرجه اننا مشينا لدالاس ودخلونا داك الفيلا تسطيت بقى بالي غير داك الشيمه لدرجه انه كلشي مشى انا رجعت وعاود خديت الفيديو داك الفيلا علاش باش داك الشيمه ما يحيدليش من دماغي. دونك هنا فريمون ترجعوا لواحد البيت ديالكم يعني تحاوروا مع ريوسكم راه مهمه القضيه. شحال من واحد داخل الفوريفر غير باش يغدا واحد اخر واحد داخل الفوريفر غير باش يتلاقى شي واحد عجبو في الغيزو شي واحد اخر فريمون عجباتو لا سونس بغى يبقى دائما كيستافد ولكن لا انت شنو باغي ما موقعك من الاعراب بالمعنى الصحيح. الوغ
Alors, هنا c'est écouter. Écouter, observer le parent, le cas échéant, poser les questions aux appelants. La clé du succès, c'est aimer les autres et partager. جاكم شي حاجه صعيبه في هادشي؟ حتى حاجه. يعني غتسمع غتشوف. دائما كنرجع ليكسبيريونس ديالي باسكو اسامه النهار الاول فاش جا هو ويوسف عندي للدار بوغ لا بروميير بريزونطاسيون جلست اتونتيفمون كنشوف وكنسمع. اون فوا بحال اللي نقلت داكشي اللي كيدير اسامه ويوسف وليت كنحاول انني نطبقو تيل كو حيت بحال اللي تقول سي لا كلي د لا ريوسيت انني نعاود داكشي اللي كيديروا هما صافي جي كومونسي و سيتي فريمون تري تري رونطابل. وهذا هو الفرق ما بين واحد كيتلونسا واحد كيبقى بشويه يعني ما كيبغيش افونسي. و بيان سور لا كلي دو سوكسي مهمه aimer les autres et partager. Parce que إلا جيت أنا مثلا نبروبوزي لاكتيفيتي على يوسف مثلا يوسف عندي في العائلة خصني نبروبوزي على لاكتيفيتي. علاش غنبروبوزي على لاكتيفيتي؟ أولا في الأول جو بونس كتوقع لكم سي كو الناس اللي كنبغيوهم ينجحوا في حياتهم وتيقلبوا على شي حاجه دونك كنمشيو كنجريو لهم باش نعطيوهم داك لوبورتونيتي. دونك الناس اللي غنبغيوهم فريمون ونبغيوهم انهم يغيروا حياتهم غنمشيو لهم داك لاكتيفيتي ديال فوغافا. وهذه اللي خلات فريمون ناس عاديين انهم يوصلوا سي كو شافوا سمعوا طبقوا بداو كيعاودوا وسيتي فاسيل. دونك ماشي شي حاجه اللي تمشي تقراها في الكتب ولا في شي بلاصه واحده اخرى. Deuxièmement, c'est planifier et programmer. Donc, viser le plan, la méthode. Dommage. وكنقول دوماج حيت هذيك ايكوتي ملي كيجي الابلاين ولا الباران تيعطيك واحد لا ميثود كيقول لك بون خصك تمشي على هذا لو بلان. شنو وقع داك لانيماتور اجوان ولا داك النوفو ديستريبيوتور تيبغيش يسمع تيبغي يدير لي في راسو. وهنا غادي نرجعو مثل المغربي كيقول لك وريه ولا عمى سير وخليه باسكو ما عنديش الوقت اللي غنضيعو. انا عطيتك لو بلان عاونتك قلت لك ها شنو ندير ما بغيتيش دير داكشي دونك شنو ندير؟ واش نبقى لاصقك كنقول لك خصك دير حيت الا بقيت لاصقك كنقول لك اش خصك دير بحال انا اللي باغيك تنجح وانا مالي انا اللي باغي راسي ننجح باسكو النهار الاول انا وريتك الطريق انت ما باغيش تنجح دونك انا واش نبقى كنضيع وقتي معاك دونك سي با لا بين جو باس. بزاف ديال الناس كيتسناونا نقول نشرحوا لهم لاكتيفيتي فوغافا. بزاف الناس محتاجين الاكسبيريونس ديالنا باش نبارطاجيوها معاهم. بزاف الناس محتاج غير تقول له راه واحد البرودوي زوين دونك نمشي نقلب على داك الناس اللي كيتسناوني باش نعاونهم. Alors commencez à définir votre désir du cœur, le pourquoi et le pourquoi. مهم. وهذا لو بوركوا ماشي هو انا نخلص كريديات حيت ملي كتقول كريدي نيجاتيف كيهبطك للارض دونك ما كيعطيكش لينيرجي بوزيتيف. ولكن الا قلتي فيلا بيسي شحال كم مره كنعاودها في نظركم مره ماشي كنعاودها باش نقول لكم عاونوني لا باش كنركزها في دماغي ونخدم ليها داكا وانتم عليكم انكم تركزوا المعلومه اللي بغيتو في دماغكم. La réussite n'est pas une question de chance mais de science. وهنا اللي غادي يامن بلو هازار راه ما كاينش كاين لو طرافاي وغادي نشوفوا علاش. définir le plan à suivre avec le parent ou bien la plan qui t'accompagne. هذه مهمه. شحال واحد لو بارون ديالو ما كيعجبوش ولكن يقدر يرتاح مع الابلاي اللي هو الماناجر. يقدر يكون اسامه يقدر يكون جو سي با سي حسن. تقدر تلقى شي حاجه مع هاد لي زابلاي دونك كونتاكتيهم وبيان سور تبع لو بلان اللي غادي ينصحوك به. كوبي كولي كاد بيسي تعلمت انا كاد بيسي غنعلمها لواحد اخر وبيان سور في داك لا ريبيتيسيون ديالي انني باش كندير لي كاد بيسي كتلقى شي واحد اخر كيقول لي بون حتى انا بغيتك تعلمني ندير كاد بيسي دونك غنعلمو يدير كاد بيسي وعلمت واحد اخر يدير كاد بيسي. الوغ هذاك السيد اللي علمته يدير كاد بيسي حتى هو قدر يعلم واحد اخر يدير كاد بيسي. On est 4 personnes اللي داروا لي 4 PC 4 x 4 شحال stage en 2 mois animateur ولكن اللي جميل في الامر
La patrie. لا. الوغ وجميل في الامر كما كنقول هاد لي كات بيسي اذا توصلت انني نعلمها former, dupliquer pour 15 distributeurs actifs, je suis manager. وهنا غنقول لكم يعني خذ الوقت ديالك ما تعداش عام باغسكو ولا تعديتي عام غتكون القضيه ممله. توصلتي انك درتي 15 ديستريبيتور اكتيف دونك راك ماناجر. واللي زوين انك ماناجر ستركتوري يعني راه ما غتنزلش على 60 بوان كاس يعني غتزيد لقدام تقدر دير 120 تقدر دير 150 انسي دو سويت. كاين اللي كتكون عنده لا موتيفاسيون بلوس ما كيبغيش يدوبليكي 4 كيبغي يدوبليكي 8 ونص يقدر يدوبليكي 10 يعني تعلمتي شي حاجه كتعلمها لواحد اخر. وهنا شنو الفرق ما بين مول 4 وما بين مول 8 او ما بين مول 2 سي لا موتيفاسيون كاربيرون اللي عندك اللي كيحركك بارابور دوطخ بيرسون. Quatrièmement, résumez des mesures à prendre. Choisissez-vous des actions et des comportements pour lesquels vous aimeriez établir une cadence. شنو معناتها؟ تكرار. وهنا غنعطيكم واحد اكزومبل وقيلا كلشي دوزو في حياته في القرايه هو الستيلو. ملي كنا صغار جو بونس كل واحد داز بهاد ليكسبيرونس وكتشد الستيلو كتبقى تحكو تاك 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 كياخذ لينيرجي. ملي كياخذ داك لينيرجي داك لي بو دو بابي اللي كيكونوا داير كيشوف جاذبيه. الوغ انت ما تبقاش راسك انك فريمون تمشي تقرا في الكتوبه وتعلم وهذا خلي داكشي من بعد. ولكن في الاول شنو خصك دير هو انك تحدد واحد لي زاكسيون افير اريبيتي تبقى تعاودهم كل نهار كنهضر مع 3 كل نهار غنهضر معاهم كل نهار. وهنا غنقول لكم يعني الناس كيقولوا بون فور ايفر غتقدر تزحمي مع خدمتي فور ايفر غتجيني مع الدراري جو سي با مع العائله عندي دو زوبليغاسيون جو سي با. اما نقول لك يعني لي زوين سو كو في لي زابيتود ديالنا كاين بزاف ديال لي زابيتود اللي ما عندهم ضروره ما تيفيدوك بوالو ما تيزيدوك ما كينقصوك. شحال واحد سوق بالنسبه لي زون كتلقاه كل نهار خصو اوبليجي عليه يجلس في الكافي 1 اور دمي باغ اكزومبل كيخلص فلوس وكيكونسومي مثلا لو كافي اون هابيتود اللي ماشي كدير تخسر له الفلوس ما كدير له حتى شي حاجه. الوغ هذاك الساعه ونص نقدر نقلبها انا ديال انني كنغيبيتي واحد لاكسيون ديال انني كنهضر مع 3 الناس وكندير اون بريزونطاسيون افير ونقدر ندير فيها اون بي ا دي كاريمون. دونك كنعاودها اش غيوقع الناس اللي دايرين بيا كاملين غيتابعوا غيبقاو هما كيجيو عندي. دونك هو داك لانفلونس اللي قلت لكم ديال ستيلو. دونك الناس غيبقاو حتى هما يجيو كونسومي. كاين اللي غيجي عندك الباريناج بقوه ما كتهضر كما كنقولوا زرع كيجي واحد النهار يجي واحد كيجي عندك كيقول لك انا بغيت نتبارينا. هو السبب شنو هو داك ليلان اللي كونتي داك لينيرجي اللي عطيتي دونك وقعت لانفلونس ديالك مع دوطخ بيرسون دونك غادي يكونوا دي ريزولتا باغ لا سويت بوزيتيف. كنرجع لهاد لا فراز. La réussite n'est pas une question mais de science. يعني il faut travailler. وهنا غادي نقول للناس اللي كيقولوا واسامه عطاتو حيت بدا هو الاول او لا سنه عطاتها حيت جون سي با كتعرف تهضر راه ما كاينش هادشي. راه الا بغيتي انت غتلقى الحل وبيان سور غتلقى لي زاكسيون اللي غتعودهم باش يمكن لك تنجح. الا ما نجحتيش عارف راسك انك تعلمتي ولكن الا تلاقيتي سي اسامه سي حسن دادانيوس ياسين جو سي با غادي تتعلم منهم وبيان سور غادي تصحح. وجو فو سويت بون شانس على بروشين. نتمنىكم نلقاكم في ساكسس داي ماشي هذا واخا ماشي مشكل مي ساكسس داي الجاي ان شاء الله بحول الله. فيكسيو لوبجيكتيف فور ماشي فابل وخدموا عليه وعرفوا بلي واحد القضيه بان الله سبحانه وتعالى غادي يعاونكم. بون شانس بور تو الموند. ميرسي. شكرا سناء. الوغ قلت لكم في الاول جدوا راسكم راه ما جدوا راسكم العصا ولكن ماشي شي عصا زوينه هذه. الوغ غادي نحاول نوريكم واحد لو بتي شيما سامبل pour faire animateur في 3 mois. الوغ هاد لو شيما بيان سور سا فا ريستي دو لا تيوري ماشي لا براتيك باسكو في لا براتيك يمكن لك ديرو في اقل من 3 mois. كاين اللي شفنا تبارك الله داروا في شهر كاين اللي داروا في شهرين. شهر دار 10 ديال لي بوان شهر دار 15 بوان. مي بون نتوما عارفين بور فيغ انيماتور شحال خصكم ديروا من بوان بور فيغ انيماتور
25 بوان و 25 بوان من نهار بديت ولا وقتاش خصني نديرها كاين واحد لو ديلي باش ندير انيماتور هي سور 2 موا كونسيكوتيف داكور دونك ملي كاين اللي كينتبه هذيك يقول لك دونك دابا لي بوان اللي درتهم هذه 7 شهور 8 شهور ضاعوا لي لا ما ضاعولكش لي بوان اللي درتيهم وتخلصتي عليهم ودرتي بهم ان ريزو اكسيتيرا mais l'objectif c'est pas de cumuler comme ça les points mais l'objectif c'est d'avoir une équipe solide يعني درتي animateur oui alors animateur c'est là où réellement tu touches les gains على le réseau parce que ملي كتكون مثلا انا دخلت يوسف انا animateur adjoint يوسف animateur adjoint donc une fois par unité je gagne 20% mais une fois où انا يوسف animateur adjoint les commandes les raids ou les points caisse les raids ou le réseau ديالو je les gagne les points caisse mais la rémunération argent ما كنربحهاش وقتاش غنولي كنربح مع الريزو ديال يوسف ملي كنولي انا انيماتور دونك ملي غنولي انيماتور جو غان مع يوسف 3% على لو ريزو ديالو داكور دونك لوبجيكتيف هو سي داريفي رابيدمون الانيماتور شحال ما تعطل هذا لوبجيكتيف شحال ما خايبه لكم حتى فيزافي دو الريزو ديالكم كون vous allez passer 6 mois وكثر كيقول لك او فين وصلتي نتايا تقول با انيماتور ادجون باقي انيماتور ادجون سي با bon parce que كاين خاص لا كريديبيتي ديالكم فيزافي دو الريزو ديالكم وانت براسك غير لا كيسيون كتولي كتحرجك انت دونك بحال اللي قلت لكم في الاول لا بروسبكسيون ماسيف ا غروند ايشيل باش ما تلقاوش غير لي نون تلقاو لي وي و باش دغيا طلعوا انيماتور الوغ هنايا هذا لو بلان هذا اللي شرحته بليزيور فوا كنرجع نقول سي ان بلان ça reste théorique mais ça vous donne واحد la trame ça vous donne واحد la feuille de route اللي تتبعوا عليها pour avoir les objectifs fixés. Donc je pense que aujourd'hui, pour la première fois, l'exercice de la fixation d'objectifs, d'abord, on va vous montrer le schéma qui est bien sûr le parrainage de la consommation. D'accord. Donc, fin de 3 mois, le mois de je vais par exemple viser des points. Qui fait peut-être un an qui se passe, le cas, il y a شي واحد يلاه دخل. كنقول ملي غتدخل ب 2 points. علاش باسكو كتولي كان الناس اللي غيجيو يدخلوا من موراك غادي يسولوك كيقول لك انت دخلتي ب 1 بوان ولا 2 بوان ما تقول لي دخلت ب 1 بوان يقول لك ندير بحالك دخلت قلتي لي ندخل ب 2 بوان tu as plus de chance انهم يديروا بحالك يدخلوا ب 2 بوان تو سو كوبي حتى لي زيرور سو كوبي كلشي كيتكوبي دونك هانتوما vous êtes avertis كل واحد يدير لي برا مي انا كنشجع ديما الريزو ديالي باش غيدخل ب 2 بوان دخل ب 2 بوان وليدي في هاد لا بيريود كلها c'est toujours l'idée des 4 points caisse, mais l'idée il y a chaque mois il y a 3 nouveaux distributeurs. Pour la chambre 3 nouveaux distributeurs. عندي شهر باش نلقى 3 الناس. دونك الا كنت كنهضر مع 10 باش نلقى واحد راه بيتيت خصني نهضر مع 30. الا كان خصني نهضر مع 50 باش نلقى واحد شحال واحد خصني نهضر معاه في شهر؟ خصني نهضر مع 150. دونك كل واحد عنده اون موين خاصه به. دونك خاصها به بلي كومبيتونس ديالو بالثقه اللي كاينه في المعارف ديالو فيه بزاف المسائل دونك مي انا كنعرف بغيت نوصل لهذا لوبجيكتيف دونك غادي نهضر مع الماكسيموم دو بيرسون بوسيبل دونك ليدي انا نلقى 3 ديال لي برونش جداد بيان سور غنقول لهم دخلوا ب 2 بوان مي جو في سوبوزي كو حتى واحد فيهم ما دخل ب 2 بوان واخا دخل غير ب 1 بوان يعني بقى يقول لك هذا مزير شويه بي امبورت سورتو في الاول نقولوا مثلا هذا غنحاول نكونوا قراب شويه لا براتيك يكونوا الناس باقي ما مقتنعش بزاف باقي ما كيقدرش يوصل الميساج مزيان ولا يقنع بزاف ماشي مشكل مي ليدي انك لقيتي 3 الناس داروا 1 بوان هذا الشهر غيكملوا الشهر اللي موراه باغ لا سويت دونك الشهر الثاني مع الشهر الثالث كنفيزي 10 بوان باش هنا ندير 15 بوان باش نولي انيماتور دونك في هاد لي 2 موا داكور دونك غادي نتقاتل عليها باش غادي نوصل لها كي غندير عاوتاني انا غنلقى 3 نوفيل برونش عندي شهر باش نلقى 3 الناس مزيان غندير بوتيت 1 بوان ديالي داكشي اللي كنكونسومي 0.5 بوان كاس ولا 0.5 بوان كاس مثلا درت انا 1 بوان وهاد 3 الناس عاوتاني جداد نقول بهم كل واحد يدخل ب 2 بوان مي غير واحد فيهم اللي يدخل ب 2 بوان وهذا دخل ب 1 بوان وهذا دخل ب 1 بوان دونك ها انا انديبوندامون ديال هذوك لي بارين الشهر اللي فات درت 5 بوان اي جو سوبوز كو واحد من لي بارين الشهر اللي فات هو اللي كمل معايا كمل سون دوزيام بوان ودار بحالي وقع 3 نوفيل برونش واحد فيهم دخل ب 1 بوان الاخر ب 1 بوان والاخر ب 2 بوان
وجوج اخرين شنو هما دوك اللي كيقول لك كنهضر مع الناس ما كيجيوش ما هذا الناس جاو برودوي غالي كيقلبوا على لي زيكسكيوز وغيبقاو كذا. في لا براتيك سي ان بو سا، واحد من ثلاثه الناس اللي كتباريني هو اللي كيستقبل بصح، هو اللي غيمشي معاك ولا غيكمل معاك، والاخرين كاين اللي غيفيق من هنا عام، كاين غيفيق من هنا 3 سنين. جاي الناس اللي طلعوا ماناجر دازت 4 وانا خدام في لاكتيفيتي ما بقيتش تاكل اجي يخدم مي مشيت كنقلب على اللي باغي يخدم، فزت مع عاد اخر كيقول لك وباقي كدير داكشي صافي نشوف فين وصلتو هذا هادشي سي انتيريس ما يسحبليش دونك بو امبورت خدم مع اللي باغي يخدم. دونك هانتوما شفتوا واحد من هذا اللي دخلت قلت لكم الشهر اللي فات دار 1 بوان حتى هو كمل سون دوزيام بوان باش يولي انيماتور غادي نباري ثلاث الناس. اي بي اونكور الشهر الثالث دخلت عاوتاني ثلاثه ديال لي برونش جداد، انا كندير 1 بوان بلا كونسوماسيون بلا فونت ديالي. واحد ملي دخلت الشهر اللي فات كمل سون دوزيام بوان ودار حتى هو 5 بوان ديالو. دونك هنايا 1 بوان هنايا 1 بوان، ها هو دار 5 بوان وهذا دار 5 بوان، وهذا اللي دخلتو الشهر اللي فات جو سوبوز كو حتى شي واحد من هادو اللي بارينا هاد الشهر نسبق لهم دار عاوتاني 1 بوان بلا كونسوماسيون بلا فونت ديالو ولقى ثلاثه ديال النوفيل برونش. واخا تا هو بغا يدير بحالي 5 10 وعاود يدير 15 مي بقاو بحال قلت لكم بقاو شويه قراب لا رياليتي. كنكلف نقول لكم انا درت 20 بوان مي ماشي مشكل. انا سي توجور لو موتور في هاد لا دوبليكاسيون ديالي هو انا كل شهر كنفيزي ماشي ندير غير 4 بوان ما كنفيزي ندير 5 بوان. وصا سي واحد الميساج كنوصلوا لي الباران ديالي والابلاين ديالي تومريت كنت كنقول لهم راني كنحاول نخدم على لي 4 بوان كاس ما كنوصل ليهاش. هو يقول لي الوغ ما تبقاش تفيزي 4 وفيزي 5 ومن نهار وليت كنفيزي 5 عمري ما غاطيت لي 4 بوان كاس. داكور بور فو دير انايا كلاس انيماتور دونك اون فوا انيماتور دير 4 بوان كاس باش تدوش لي بونوس ديالك باش تدوز من